السلام عليكم، مساء الخير. بوتيك بيلينزا معاكم، بوتيك بيلينزا ستيف دالا الشاطئ الاول مقابل بنك السيبيا. جددنا المحل، بضاعة كلها جديدة من الصفر. انك تبارطاجي max قد ما تقدري، تجمجمي قد ما تقدري، وطاقيلي خمسة، طاقيلي خمسة حبابك صحاباتك مواليك اللي حبيتي، المهم 5 افراد، يعني ما كثرتش عليكم. max de partage باش يطلع ال live. نبداوه تشكيله جديدة مع هديه في الشباب كيما يرضى قلبك. احنا الجمعة العشوه واليوم السبت، كاينين حوايج ولا غير بقات حبه، دوك نعطيها لكم تشوفوها بعينيكم، ولا غير بقات حبه. الله غالب، parce que راني نبيع بالحانوت ونبيع بالواتساب والفايبر. بوتيك بيلينزا ستيف دالاس الشطر الاول مقابل بنك السيبيه. عندنا توصيل 58 ولاية، الخلاص par CCP بريدي موب compte à compte. نخدموا مع شركة توصيل، واللي تحب موديل ويعجبها تكابتوريه وتراسلني فقط، راني نقول فيها تراسلني فقط فايبر واتساب على صفحة بوتيك بيلينزا، وراح تلقاو الرقم ودوك نقراه لكم الرقم. صفحة بوتيك بيلينزا تيلي كارطه واحدة اخرى. الفايبر واتساب 07 93 99 26 17 07 93 07 93 99 26 17. راسلونا فايبر واتساب مع capture تاع الحاجة اللي تعجبك، ما تبقايش تقولي لي هذيك تاع الورد، هذيك الزرقاء، هذيك الخضراء. راسليني مع الصورة يا مدام، الله يسترك، راكم في 100,000 وحده، احسنوا العون. راسليني نجاوبك، اعطيني la taille تاعك نجاوبك. الخلاص تاع الشد مد ما عنديش، تسلكيني قبل باش نرسلك. Ponovi ko hoće da pobjedi, niko nije, niko. هيا البنات، هاتي اللي تشوفي. ما نجبدهاش ما نجبدهاش ما نجبدهاش، ما نجبدش الهدية parce que هي محطوطة في sachet déjà تاع كاغط. ها هي، ها هي دركتها لهنا في sachet تاع البوتيك. شكون اللي حابة تربح هاد الهدية؟ راهي هديه في الشباب، راح يحبس قلبك كي نكشفها لك. نحبها طاقيلي 5 عباد وال partage، ما نكشفش الهدية. كون نكشفها على بالكم اليوم ما نديرش live، يتبارطاجا. والله روعه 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 روعه، انا سخفت عليها وليت قلت الامينة يستاهلوا، معليش يتعبوا وباني صغار وعرايس. الهدية راهي في الهدية راهي في الشباب. قبل ما يخلص ال live نكشفوا لكم شنو هي الهدية، ما نخليوكمش في الغم. شروط المسابقة واضحة، صفحة بوتيك بيلينزا على الفيسبوك، تدخلي ليها تتفرجي ال live على المباشر وتبارطاجي على المباشر، ما سحقش ال partage بعد سمانه، تتبارطاجي حبيبتي على المباشر، وطاقي لي 5 من صحاباتك فقط، 5، ما كاش ما عندوش 5 في الفيسبوك تاعو. و les j'aime و les comment و les j'aime les commentaires، هذه هي بسيطة مرة بربي ان شاء الله. capture منها ارسليها لي فايبر واتساب مع la taille تاعك. قال مدام في الموديل هذا عندك la taille تاعي 44، مدام في الموديل هذا عندك 46، انا نجاوبك نعطيك ال prix اذا ساعدك. ديك الساعة نتفاهموا كيفاش طريقه السلاك. تسلكيني par CCP، تصوري لي هذاك ال bon اللي سلكتيني به، تحكميه عندك كدليل، تعطيني عنوانك، ما عندي والو في القديم. اذا اي واحد من داركم عنده فايبر واتساب دزي لي منه. هضري بالعقل ما تشاطريش. 07 93 99 26 17 07 93 99 26 17. واحدة فيكم الله يستركم تكتبها في les commentaires. اكتبها انت. ما نقدرش. ما نعرفش. قلت ما نعرفش، راني حاكمه ال portable الاخر، صبري. رقم الفايبر واتساب 07 93 99 26 17. واحدة فيكم تكتبوا في les commentaires، الله ينوركم. عنواننا هو سطيف دالاس، الشطر اول مقابل بنك سيبيا. ما تشطريش. الساعه اللي نخدموا فيها البنات ال 11 تاع النهار، تقدروا تفضلوا تزورونا حتى صلاة المغرب. قولي 10، 10:30. جات ماما هذاك النهار المراة على 10 لقيتها مسكرين من بعيد. كنا نخدموا ساعة تصرالي، بصح عموما 10 نفتح حتى صلاة المغرب، يذن direct نحط ال rideau. سما اي وحده عجبتها حاجة تبعت لي فايبر واتساب، متفاهمين؟ 07 93 99 26 17. هاي على بركة الله، بداي شوي. الجمعة نخدموا من السبت الى الخميس. الجمعة رانا ما نخدموهاش. خدمت لكم هذه الجمعة لانه بزاف انا مسكره حوايج، الناس جاو استلموهم، ناس جات شرات بضاعه، ناس عندها عراس. mais الجمعة عموما ما نخدمهاش، لو كان يقولوا لي فيها ما ناضت جاتني ما نخدمهاش. جماعة التيك توك، انا رايحين نبداو ال live في الفيسبوك، تما نبداو نوريو في البضاعة الجديده. شوفوا البنات، جماعة التيك، ما كانش واحد commande عليا حاجة وما لحقتش. دوك نعطيكم. فاسيو برك التعليقات باللي شريتو عليا، ما تخليوش الناس تعرف شكون شرا عليا شكون ما شراش عليا. السترة مليحه. نقتدي برسولنا الكريم: وباشروا اعمالكم في السر والكتمان. الحاسدين والحاقدين اكبر من المباركين اللي يبارك لك. واماناتكم كاملة وصلت، وصلت الحمد لله. بوتيك خاص بالنساء، ممنوع الرجال منعا باتا دخول الرجال الى المحل. على بالي، على بالي، هو على بالو بيا واش راني نهضر، راك على بالك بيا واش راني نهضر. الهضرة هذيك تقعد بيناتنا حنايا، فاميلا في بعضانا. اذا البنات، بوتيك بيلينزا في سطيف راهو بوتيك خاص بالنساء. الراجل اللي حاب الحرمه، الراجل اللي حاب الستره، الراجل اللي حاب كلش، مرحبا به هو ومرته. اللي مش عاجبو الحال مرحبا به ثاني، يروح يشوف les boutiques، راهم الاف وراهم يبيعوا في الحطه واسعارهم مليحه. واش معنى الهضرة هذه؟ على ربي. واش معنى الهضرة هذه؟ الراجل كي يجي مع مرته يقعد لنا برا، ما يدخلش. حتى وجا مع مرته يقعد لنا برا، هي اللي تتفضل فقط. الجنس تاع الراجل ما لازمش يدخل المحل هذا، c'est bon، منعناها منعا باتا، تكون علقوها ورقه. وقت السلاك، وقت السلاك تجبدي من عند راجلك دراهم في الباب. لا لا لا، كاين اللي يجي يدخل. هذاك النهار واحد دخل بدا يقلب، بدا يقلب. كي قلت له الحاج راهي مرتك اللي تقعد، قال لها خرجي خرجي. قال لي انا اللي نقلب، هي ما تعرفش. حط روحو فايق، هو تاجر قاعد يقلب لي، يقول لي ما تعرفش يا مسكينه Auchan، وقاعد يقلب لي. كي قلت له، قال لها خرجي، parce que المراة كي تعود حابة تشري راجلها يقول لها تفضلي شري. مراة في مراة، كي مراة معاها كبيره، مراة في بعضكم، هو يقعد لهيه. قالت لك انا ما نعرفش نخير، هو اللي خير لي، لا هو اللي راح يلبس، هو اللي خير لك. خافوا ربي فيا، حد حبسوا لي قلبي. كي عاد هو اللي خير لك، روحي الحوانت راهم هكا غير هما في الجزائر كاملة، ويجيبوا سلعه روعه واسعارهم روعه وكلش مليح. حكموا لي les captures البنات. خلينا البوتيك تاعي راهو للنساء فقط. وكاينه حاجة اخرى غنزيد نقولها لكم live من اليوم، دوك نعلقها لكم ورقة تحبوا حتى روحوا بها وين حبيتوا في القانون. نعلقها لكم ورقة من اليوم ارجوكم، parce que بزاف اللي داروها لي من برا، عادوا يوجدوا الكاميرا من برا تحلها وتجي داخلت لي. البارح حتى شفت رجليا، قلت لها مدام ما حليتش، هاي محلوله، انا كاميرتي نمشي بها في الطريق محلوله، تمشي تكاميري في الناس. قلت لها رجليا. من اليوم ارجوكم ندنكتوا الوجه ربي، خليونا احباب في بعضنا بنياتي، وخليونا اصحاب، وخليوه بوتيك احترموا له قوانين، وما عجبكش الحال ما تجيش. والله كي العسل ما يغنيش الحال. شتا نقعد وحدي نلبس ال partage، ال partage. الحالة وما نقدرش نربح. البنات تاع الفيسبوك، maximum partage، راكم شايفين بعينيكم. جميع ما شاء الله، جاه العظيم ربي. وال qualité تهدر. مدايرين la qualité، la qualité حدث ولا حرج، ومدايرين لي الشعب اللي انا غاليه. وشكون اللي مدايرها لي؟ مدايرين لي الجماعة للاسف التجار، اشباه التجار، عوادين السوق، اللي يعاودوا السوق من عين الفكرون، اللي يخدموا المقلد، يخدموها local ويخدموها la Chine. يجي يقول لك بيلينزا غالية باش هو سلعته تباع تاع 400 وتاع 500. ماشي صواب هذه، ولا غير عيب وحرام. بعدين في ال live الجاي ولا فيديو راني نعتكم، راسلني تاجر من عين الفكرون وعندي عليه كل الادلة وكل البيانات. حوس يدي، قال لي اعطيني نجي ثم ونشوف les modèles ندي نقلدهم. قال لي من نهار دخلتي في التجارة فزتيها علينا. اي عندي الهضرة تاعو. طولتي عليهم، طولتي عليهم، على بركة الله. قلنا على بركة الله البنات، ممنوع الرجال، هاني نعاود لكم فيها، ممنوع الرجال، ما يقوليش جبتيني من بعيد وجيت. ال signal قوى، ال signal قوى، ال signal قوى. البنات ال signal، اعداء النجاح راهم ينتظروا. هذه انا عجوز وحرحرتكم à ce point، لهذا الدرجه؟ عيب، عيب، والله عيب، à ce point انا محرحرتكم. اخوتي خلاص، راني شريت الجور تاع قارص، رايحة نديرهم هنا توا الحانوت. اروحوا نعصر لكم وشربوا، ندير لكم طابله برا، شرب برك ما تخافش. قلنا ممنوع الرجال، للحديث للمرة الاخرى، ممنوع الرجال منعا باتا مهما كان. انا ولادي كي يعودوا هنا، ولادي كي تجي مرا نخرجهم ولا نبعثهم l'arrière-boutique. يعني ولادي ما يقعدوش. كيما قبيل واحد جا قال لي ابنك هنا، قلت له بني دوك يخرج معاك، خرج معاه بني، قال لي OK، كي خرج بني انا ندخل مرتي. النقطة الاولى. النقطة الثانيه، الكاميرا ممنوع، وكون نصيبك، كون نصيبك ولا دنيتي لوجه ربي، portable ك في ساكك، ما تجيش هازه ال portable ودوري لي زوج جولات ثلاثة وانتي تشيخي وتجي خارجه، راني ثم ما نخليكش. راني منعت هذه تاع تهزي ال portable ديري روحك تهضري، ما دانكش السلعه. تشيخ تشيخ. وحده قلت لها، قلت لي ما قدرتش نهضر في الطريق، جاني الزفت، دخلت لها دارت لي ثلاث توار وجات خارجه. تحكمي نسالي في المحل. ممنوع تحكمي لي الناس، تحكمي بضاعتي، ما تحكميليش بضاعتي، ما تحكميها ليش؟ تعبتي عليها، تعبت صح. راني مريضه، مجاو ناس شافوا رجلي، رجلي راهي قد هك، راني diabétique والعروق تنفخولي. لا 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 لا، انا نتعب مش هكا، مش لهالدرجه. ما تديوش تعبي، حرام عليكم. والرزق على ربي، والتجار كلنا نعرفوا بعضنا ونعرفوا روحنا من نقضيو، اذا خليوني في حالي. الكاميرا وتقولي لي انا نحل الكاميرا باه نشري لخالتي، انا نصور لخالتي، انا نحل العرب فرنسا، ما تحلي لي والو. ولا راني دايرة live وانا مريضه دوك، الكاميرا ما نقبلهاش تتهز. واللي تخش من برا ويا مشعلتها لي والله غنقول لها demi-tour. يعني سبحان الله، ما حبيتوش تحترموا الامور، ما حبيتوش تحترموا سني، eh ben نكون معكم قبيحة. لا، لازم نتعلموا برك الاستظراف، نستظرفوا. راكم مع الراس باش تقولي لي الزبون c'est le roi، حتى مول الشيره و le roi في ملكو، وانا اللي نقدر روحي وانا اللي نقدر قيمة و normalement نقدر قيمه. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا المصطفى. نباشروا اعمالنا يا البنات. c'est bon، شوفوا لي هذا الروبه، شوفوا لي هذا الروبه، راهي روعه روعه. ورايحه نعاتكم، قالت لي وحده، قالت لي في كل حاجة تقولي اخر ما صدر، لانه فعلا اخر ما صدر من عند عمر، اخر ما صدر من عند بومبوليتا، اخر ما صدر من عند البطروس، اخر ما صدر من عند دارا، اخر ما صدر. ما نسميلكش les boutiques الاخرين الجدد اللي راني بديت نتعامل معاهم، كلش اخر ما صدر. فبالتالي وري لهم الروبه الملبوسه، قدمي لهي. هاي الروبه الملبوسه، شوفوها. قدمي منا، قدمي يا ما وقفي ولا الروبه. هاي شوفوا لي الروبه الملبوسه. اللي حابة تكابتيري الروبه تكابتيريها مع امي. هاي فيها la fente، شوف روعه، فيها la tulle زغبه برك، c'est un petit V هكذا صغيرون، même pas واحد 5 سنتيمتر. شوفوا واش مليح فيها، هذا les roses هذو تاع الكتاف. يعطيك انتوما من وين؟ سطيف دالاس، شطر اول مقابل بنك سيبيا. سطيف دالاس. مدام ديري في Google Map، Google Map اكتبي بوتيك بلينزا يخرج لك ال map تاعي، تخرج لك l'adresse، يجيبك الباب الحانوت. واللي يجيو للمحل نعطيك les cartes visite. درنا la carte visite هذه المطوره، راكم تشوفوا فيه هذا ال carré هذا الصغير، هذا مجرد تحطيه على portable ك تخرج لك ال map، تقيديك الباب المحل. ها سيدي خسرت عليكم carte visite، والله غير مش خسارة فيكم. ها هي وفيها هذا le cadre، هذا مجرد تحطيه على portable ك يجيب لك ال map. نعاود لكم برك بلي الاستفسار فقط عبر الفايبر واتساب، الماسنجر انا ماناش نردو. عرض لي الروبه، روحي علقاها في بلاصتها direct. شوفوا لنا الروبه ملبوسه باش ندوروا شوية، parce que راح ندور لكم بال ring light باش راح نحط البضاعة، وغدوه صباح نخدم بزاف عليا. شوفوا لي هاد القماشه البنات، اصبروا حطينا عليه الله. شوفوا لي هاد القماش، دوك نعطيكم la couleur تاعو الاخرى جديد. روحي شوفوا لي القماش لا كان راه يبان، parce que شوية ال portable راهو مايل، راهو جاي هاد الجهة. دوك انا نعطيك القماش، وفي نفس الوقت تقولوا لي كيفاش la couleur. شوفوا الريدوات، شوفوا الحوايج، شوفوا الزربيه، شوفوا كامل الديكور اللي درناه جديد. ها هاي هيا شوفوا لي القماش هذا. البنات راكم تشوفوا؟ اللي راهي تشوف تقول لي راني نشوف. الصوت، est-ce que الصوت واضح؟ البنات اللي راهم يقولوا لي نبعثوا لك امينه فايبر واتساب، ما كيش تردي. يا حبيبتي، ابعثي لي capture زائد رسالة مكتوبه. انا كي تبقاي تعيطي لي والف وحده تعيط لي في دقيقه، انا ما نلحقش حتى نتنفس، فما بالك نرد عليكم في بزاف. رسالة مكتوبة فقط، رسالة مكتوبة فقط، نجاوبكم بربي ان شاء الله مع ال capture هاي. امينه، والله يعني كما يقولوا تبات عندي ساعات وشفتها راهي 3 تاع الصباح. امينه راهي ام وعندها تربي، عندها ترضع، عندها امورها، حياتها، وامينه صغيره. يعني هاد الايام ندير لكم l'anniversaire تاعها live. امينه راح تكمل واحد الرقم هكا، مسكينه، 3 سنين في عمرها، زيدوا لها صفر ثلاثة وزيدوا لها صفر، 30 سنه، ربي يكبرها في طاعته. شوفوا لي البنات، la plume راهي محكومة بخيط. قدمي لي لهنا شوي. la plume راهي مخيطه. هذا لهنا راهي مش جيلاتين، هذا l'argenté، هذا راهو سمسم، راهو سمسم ومخيطه fil de pêche. الورد اللي هنا هذا لكم تشوفوا فيه 3D. ها هو، قدمي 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 باش يجي واضح شوي، ما تحركيش بزاف. شوفوا باللي مخيط، ها كلش مخيط. انا ما نجيب حتى حاجة colla parce que les tissus هذو l'original مش المقلد، و les tissus للعلم ماهمش ترك، ماهمش دبي، ماهمش la Chine. المصدر ما تحبوش تفهموه. هذا واش من الاخر. من الاخر، انا من الاخر عندي بزاف. شوفوا لي هذا. ما تحركيش، انا نجيك بال ring light. ما تحركيش les portables، عندك الخيط. جماعة تيك توك، جماعة فيسبوك، راكم تشوفوا؟ اللي ما يشوف تقول لي يا. شوفوا لي هذا، هذا normalement درناه لكم فيديو. شوفوا لي هذا، هذا روعه. والقماشات تاوعي راهم يصلحوا caftan، يصلحوا بلوزه، يصلحوا peignoir، يصلحوا صباغي. انا نجيب لك قماش ندرسو لك على ربعه، parce que ما كاينش وحده اللي تقدر تلبس peignoir على طول ولا بلوزة على طول، فبالتالي نجيب لك تشكيله يصلح لك في كلش. شوفوا لي هذا تاع الكوكتيل. Kaže, ti moraš pričati sa ljudima polako jer ti se svađa sa ljudima, ne pričaš ti fino lijepo. Ti, za tebe. اها، معليش معليش، انا نهدر، والله نهدر مؤدبة مع الناس، نهدر بالعقل. عفوية. mais كاين عفويه، انا نهدر، mais كاين انت تهدري له شرق ويديك راسو غرب ويلعبها لك بهلول. انا نقول له الحاج راه ممنوع الرجال يدخلوا، هو جاي داخل، الحاج ممنوع الرجال. واش قالت؟ قلت لك ممنوع الرجال الحاج. إيه هذه اللي ما قلتيها انا، جبتي معايا، خرجي خرجي. هذه شحطها روحها، شفتي؟ شفتي الادب وراها؟ يا الحبيبة بنت العلمة، كيما ما تديك معاها للترك، انا وين نروح؟ راح تنحيني من ال carnet famille. شوفوا لي هذا تاع الالوان، دوك نعطيكم فيهم تشكيله جديدة وكبيره. هذا وفيه les modèles بزاف البنات. فيه les modèles، modèle موزيخو. ماما غطيتي الموديل بعدي لي. بس قاعدة نحسب لهم، واحد، زوج، ثلاثه، اربعه، خمسه، سته، هذا ست موديلات، فيه موديل. وكفيلي وكفيلي تولي قماش. و les couleurs كامل تاعو. طيب. flashy، ال couleurs تاعو في ال flashy. هيا دوري لي تشوفي منا دقيقه. وقفي. دوري لي من ثم، اقعدي عندك. آيا. بازي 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 بازي. آيا، حفظوا الدرس. نعلمكم اللغه، بازي يعني عندك. شوفوا لي الدرس، شوفوا هذا تاع la plume في ال nude. شوفوا لي في ال nude هكذا مليحة من راني واقفة معاهم. شوفوا لي هذا تاع la plume في ال nude. شوفوا لي هذا كوكتيل راه تشي. شوفوا هذا تشيني بالاخضر، هذا هبال روعه. هذا ثاني كوكتيل، هذا 3D، هذا cocktail bleu بال bordeaux بال pistache. راكم تشوفوا البنات؟ بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو، الهدية اليوم راهي في الشباب. هذا caftan royal، راه مازال لي حبه فريده، c'est bon خلاصو. هذا ثاني راه سمسم و la perte culture مع التيل، جاي موجات موجات. هذا موجة البحر، هذا البحر مع الغروب زعما، mais موجة تاع تشيني هكا تاع الشمس، البحر وحزن. بارطاجيو البنات وطاقيو لنا خمسة صحاباتكم. الفوشيا هذا اللي طلبتوه بزاف، راني عاودتو، ها هو، انا ما نعاودش. كيما الفوشيا في l'argenté والريشه في ال vert. قطيفة الهواء ما عندي حتى قطعه، عندي قطعه واحدة في المحل، ها. تاع نوميديا. عندي tulle travaillé في ال bleu، مع في ال bleu roi. قدميني من هنا. عندنا الريش la bleu la rose، هذه تاع la plume la rose، هاي جاية كروفات بال vieux rose. وعندي partage البنات، ال partage راهو السيفي فيها. والمسابقه. والمسابقه toujours، غسني نهز لهم هذه هكا. هيا، شكون فيكم تحضر تفزر؟ non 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 non. استنى نولي ولي ولي ولي. شكون فيكم تقول لي ال sachet هذه تاع ال cadeau تاع الهدية تاع المسابقة واش فيها؟ حابة نشوفكم est-ce que تقدروا تتوقعوا يعني ما هي الهدية او لا. هبطي ماما بين اللوغو، هبطي. وين اللوغو؟ ها. هبطي قلنا. شكون فيكم تقول لي ال sachet تاع ال cadeau هذه واش فيها؟ حابة نشوفكم يعني. لا. يلا max de partage البنات، les j'aime. جماعة الفيسبوك، صفحة بوتيك بينينزا، راهو ال partage قليل مره، les j'aime راهم 700، les vues راهم 400، بدليل انكم ماكمش طاقيو في صحاباتكم كما تفاهمنا. هما حرار، هما حرار. الرابحة راح تتخير على اساس احصائيات الفيسبوك، يعني اللي تبارطاجي اكثر وحده فيكم وطاقي اكثر عدد فيكم هي اللي حيخيرها فيسبوك، مانيش انا اللي راح نخيرها. فبالتالي اللي تبخل روحها، ماشي بخلتني انا. نكملوا. قلنا عندنا ال vert بال bleu، هذا vert pistache بال bleu، وعندنا هذا جديد الكوكتيل، عندنا الجلوه مطروزه بالشعره تاع المشينه، وعندنا هذا ال blanc والورده فوشيا والريشه vert بال bleu. عندنا les châles، العرايس اللي جيتو طلبتوني في ال châle ال blanc، العرايس وناس الحج، ناس العمره، ال châle ال blanc راهو توفر، روعه روعه، ما فيه حتى يعني كما نقولوا راس ولا حاجه، تلبسيه عادي جدا. اصبريني تشوفي، خلصنا بهذه. ها هو، اصبريني، هذا نعتو لهم les turbans. ما لبستيش ال bonnet؟ ها لبستيه. ماما نعطي لهم cagoule هذا مرك. les cagoules اللي موالفين تجيوني على جال les cagoules، les cagoules راه وقفي منا دوك، وقفي منا. les cagoules راه متوفروا بالوانهم كلهم، ولي كومونديتو روحوا ديو حوايجكم. les cagoules راه متوفروا الناس بالوانهم كثير وكميه، يعني والله اليوم تقريبا خلاصوا. هاي المجموعة من هنا نعطيها هكذا على الخفيف. les cagoules، les turbans، دوك نعطيكم ثاني les turbans. قالت لك نعطيني les sacs. sac ماشي sac، cabas، cabas. ها هزني نزيد لها شوية في السبته باش نقدر نعلقها. هذه راهي cabas، ها شوف كاينه. قدميها للفيديو، قدميها للفيديو باش يشوفوا كيفاه تبري. هذو كابات البنات راهي تتهز. علقيها، روحي لي علقيها. تروحي بها العرس، تروحي بها عندك طريق، عندك حوايج بنك، عندك حجابك. شوفوا شو مليح، شوفوا la finition، شوفوا عندها الكرون تاع واحد جلد باش ما تفسدش، في روعه وكبيره. هاي كبيرة البنات راهي تهز روعه، تهز لك حجاب، تهز لك حتى اللحم والكاطو كي يعطيوك في العرس. قالت لك نعسينا الخمارات اللي قعدوا، خمارات الكشخه متوفرين بقوه، les cagoules حبات برك. هذه شوفوا هذه peau de serpent، شوفوا هذه. وال cabas هذه راهي في l'original البنات، ها تسمى هزي وعاودي. هذه الفي. ما من لهنا تقدري ديري لها السكاره normal، ها تقدري تركبي لها السكر. حنا العرب نموتوا على السكاكر. هاي على جال ما يتلاحوش الحوايج. ها قالت لك نعتي لي شوية les cagoules الوان يبقى متوفرين. بزاف الالوان مدام، ممكن نصورهم ونعتهم لك، نحطهم لك في la page، parce que بزاف الالوان، كاين ال rose، كاين ال noir، كاين ال blanc، كاين ال bleu marine، كاين ال gris، كاين ال marron. جيبي لي portable معاك، هاتي لي portable معاك. احبسي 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 لهنا، ولي ولي ولي. شوفوا البنات، ولي اصبري هكذا باش نعتو بالحبه. الفيستا تاع المر لبسيها انت هذيك البالمون. la veste تاع الناس اللي كومونداو، ها هم جاو. manteau ماشي la veste. ماهيش ضايقه قدمي. شوف عادليها ليه تنفختي هكذاك. اصبري نقفلها. عادليها من دوك. اصبري ندير الحزام ورا الحزام. fourrure تاعها في الحرة البنات. شوف عادليهم، عادليهم الفوق. طلبية الزبائن. قد من هي؟ شوفوا لي قد من هي، قد من هي، ما يشوفوهاش من تحت. في العلمه ولا سطيف؟ لا لا حبيبتي، حنا من سطيف، ماناش من علمه. شوف les parures كاينين الوان موديلات بزاف البنات. كلش راه sur commande. وال fourrure هذا تاعها راهو في الحر، وراهو تقدري démonter، تقدري تركبيه وتقدري تنحيه باش تغسليها، باش نعطي لهم ثاني. تكريسيها. قالت لك الباقي الباركات وشنو موديلاتهم؟ هاهم كيف كيفك، هاهم تاوع الناس، ما نجبدهمش تكون فيهم وراقيهم، خاف يروحوا لي الوراق يتخلطوا لي الاسماوات و les tailles. هاي. les commandاو les manteaux هذو، باركات هذو راهم وجدوا. ما خلاتليش، و les commandات تجي تستلم امورها. les manteaux هذو حبيبتي راهم sur commande. قالت لك كاين مقاس 60، راهم sur commande حبيبتي، نسلكوا فيهم باه نخدموهم parce que نطلعوهم. حتى 80 المقاس كي تحبي، ارواحي للمحل سلكيني نديرها لك، لازم سلاكها مسبق نcommandيها لك. شوف وخفيفه، هاي 100 غرام، هاي الشعرة mais طيبك، سخونة بدرجة لا ما تطيقيهاش. قالت لك كاين غير هذا الموديل يا حبيبتي، واش راح نقول لك؟ بدراهمك تخدمي واش حبيتي. بدراهمك تخدمي الشيء اللي حبيتيه. انا كي تعطيني دراهمك وكي نعود في الترك نعيط لك واتساب وندير لك فيديو، تخيري الموديل نcommandيه لك. هيا امشي معايا تشوفي. منا شوية خمارات برك، حنا خفافي كما قلنا قبيل. واحد تشوفي عاد سحب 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 سحب، انا ندير. Ona je prvi samo. Tvoj sin gleda. شوفي لي هادو كشخه، كاين موديلات بزاف. شوفي هذا. شوفي لي هذا. قد ما هي، قد ما هي، قد ما هي. كشخه راهم كاين موديلات لا تعد ولا تحصى. اللي راهم يكتبوا لي امينه جاوبينا، دزوا لي حبيباتي فايبر واتساب فقط، ماسنجر حبسنا الجواب فيه. عندنا حتى الخمارات. شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل راهو في ال carré، هذا الموديل راهو في ال carré، وعندنا فيه الوان واشكال. عندنا الموديلات اللي يحب تاع ال simple، اللي تقول لي انا نشتي نخرج به الخدمة ولا في ال simple. ها في ال simple عندنا تاع الدوم، عندنا ثاني فيه الوان واشكال. هاك هاو même imprimé منه فيه، هاكم تشوفوا واضح. قالت لك كاينين خمارات قطيفة حاليا، كاين قطيفة الهواء. كاين دوك تشوفي هذا واضح باللي منه فيه. منه فيه واضح، وفيه الوان واشكال. وعطي لهم هذاك ال dégradé هذاك تاع الكشخ، هذاك الابيض اللي قلت لك انا نلبسوه في العمرة كي نروحوا. الابيض. كشخه بزاف كاين، دوك نجيب لكم بزاف. les modèles تاع الخمارات ما يخلصوش، دوك ال côté الاخر ثاني نعطيكم فيه خمارات. ناس العمرة وناس الحج وناس، هاي الكشخه العرايس، وهاي الكشخه هاي. شوفوا لي هذا ثاني soirée noir بال doré. شوفوا لي هذا روعه، هذا امينه حكمت واحد تروح به العمرة. كشخه كاينين بزاف، راكم تشوفوا فيها و ceinture مليان. ودوك نديكم حيط كامل تاع كشخه، دوري لي تشوفي منا باش يشوفوا الحيط تاع الكشخه. Kaže ona marome su obične, nisu nešto wow. لازم كشخه كل واو، قولها تعودي تعرفي واو. شوفوا لي الكشخه. اوكي توالهم. ها البنات راكم تشوفوا، البنات راكم تشوفوا، جاوبوني لكم تشوفوا. هذا noir بلوك ciel، هذا noir في ال doré، هاو تاع القطيفه، هاي كشخه القطيفه. شوفوا الكشخه واش كاينه، ومازالت كاينه مجموعة اخرى دوك نزيد نعطيها لكم. شوفوا الكشخه واش كاينه، وهادو هام نحاو حبات وتي ما remplacيتيهمش. شوف قلنا كاين les turbans، ها راهم الفوق les turbans. كاين هذا الموديل القديم وهذا الموديل الجديد، اخر ما صدر هذا جبته لكم جديد. شوفوا لي مادامني واقفة هنايا، اللي يحب البيجامات ولبسات تاع الدار، tenue تصلح في العيد، تصلح في. قالت لك واش معناها طاطا الكشخه؟ درك نفهمك واش معناها الكشخه. صبرينا نديرو سلعه وندير انا وياك الدرس. شوفي لي لهنا، شوفي لي هذا البيجاما. البنات راكم تشوفوا بنعدل لكم parce que رايحين نبداو السلعة. شوفوا لي هذا البيجاما، والبيجامات راني جبت غير البيجامات يعني اللي يكونوا محترمين وملاح، تلبسيهم في العائلة وتلبسيهم. وجبت بيجاما واحدة قلشتك، واللي ساكنة في العائلة قلشتك ثاني، كل واحدة ومركزها. نعطي لهم بلي ب les strass. ماما ما كاينش تقدمي الكاميرا. كيفاه ماشي ب les strass؟ تركي كل ب les strass. ها تركي يشتي بلاك بلاك. البنات المسابقة راهي مستمرة حتى يخلص ال live. ال partage maximum، ال partage maximum، وطاقيو لنا حباباتكم. شوفوا لي هذه، شوفوا هذه. نامو كاسني فراتيوس هايدا. ها بزاف البنات، اقسم بالله ما تبارطاجيوش وما تجمجموش وما تطلعوش، يبقى كل مرة هكذا يتقطع واقفة مريضه لا غالب. يبقى تفضلوا للمحل وشريوا وخلاص. انا اصلا ضد ال live، انا قلت لامينه ما نديرش live لانه التجار بزاف يستناو غير في اللايفات و les captures، ما نديرش live مرة، انا ما عدت ما نديروش، رايحة نحبسو وهي قالت لك ديري. شوفوا لي هذه، شوفوا هذه، شوفوا ذرعها وشوفي من تحت. هذه روعه روعه، tenue تصلح الرمضان، تصلح العيد، تصلح الغيبة، او تصلح حتى تروحي بها قهوة. شوفي شوفي من اللور ومن القدام هي مليانة. هذه عندي فيها هكذا وعندي فيها جلابه وكنا عطيها لكم عباية. ماما ما زيديش قدمي، قعدي ثم برك بيبان لهم موديل كامل. ها ومازالوا الموديل بزاف. اي وحده عجبتها حاجة تبعث لي فايبر وواتساب فقط، الماسنجر ماناش نجاوبوا فيه حباباتي، راهو bloqué. فايبر واتساب 07 93 99 26 17. شوفي لي هذه سروالها من تحت كامل. قالت لك وحنا وعليه حنا بعاد. حبيبتي رانا نبعثوا 58 ولاية. مرحبا بك. نبعث لك كون راكي في زيمبابوي نبعث لك. والحاجة واحدة اخرى، البنات اللي راهم يسقسيو على الاسعار في les commentaires، رانا ما نجاوبوش في les commentaires، فايبر واتساب فقط. les commentaires ما نجاوبكش حتى على السلعة، ما نجاوبكش في les commentaires، الله غالب. شوفوا لي هاد la tenue نمو والقطيفه تاعها راهي كفاية peau de serpent. البنات يلا قولوا لي اكثر شي شكون اللي راهي فيكم اللي راهي تتبع فيا؟ est-ce que بنات سطيف، بنات الصحراء، بنات الشرق، بنات الغرب. شوفوا لي هذه سروالها كيفاش مخدوم من تحت. شوف قالت لك زوجيني بابنك نسكن في المحل. تسكنيش في الدار مالا. راسلي هو. انا ولادي ما ندخلش فيهم بنتي صراحة، والله ما ندخل فيهم. قلت لها راسلي هو. راسلي هو اللي عجبتي وقبلك انا نجيبك. لا والله غير نجيبك بالعوده. هيا بارطاجي دوك نجيبك بالعوده. شوفوا لي هذه، وهذه راهي عندنا فيها قندوره. Nemoj sakriti tvoje lice. شوف محترمه، روعه روعه روعه. الناس اللي عندها سلفه، عندها شيخه، عندها اللي راهم يكتبوا في الولايات. كاش ما سقسيتي عمتي على الولايات؟ ايه قلت لهم اللي راكم تتبعوا فيا. هيا قولوا لي. ما سمعتكش والله ما سمعتك. قولوا لي ان راكم تتبعوا. روحي ثم تولي كاب دوك انا نقدم لك. خلاص رايحة. لا اصبروني اصبريني اصبريني تشوفوا شنو نديروا لهنا. اصبريني نرتبك فرد مرة. روحي انت يدي، اصبروني نعاونها في الخيط. هيا روحي. عندك لا طير la prise. ما تجبديش ما تجبديش انا لونج طير لك. ازربي ازربي. هاي وحلت لك في ال tapis. روحي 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 روحي. طفيتيه. هاو طفات اللمبة. الرينج طفى. ركبيه. طافية. ايه عاودي شعلي. هذه مش تاشي شعله ولا طافية؟ هاتي شوف هاتي شوف. هاي شعلت. زيدي الاخرى. مي هذه عين ولا بارود؟ ابن عمي ابن عمي شوية ملح. هذه عين ولا بارود؟ اصبري جيب كرسي. صبروني منا هكذا باش ندير لكم les capes. بعدين نقرا les commentaires. قالت لك بيجامه هذيك انا نخرج بها ما نخسرهاش في الدار. ايه تقدري تلبسي فوقها cape وتخرجي بها دوك في الشتا في الطوموبيل مع راجلك. ال cape كي هذا. شوفي شوفوا لي هذا ال cape. هاو cape قلنا فيه la capuche كيما هذا الموديل البنات. والله غير الحبة الاخرى. لبسيه لبسيه. حبه الاخرى. وبوتيكا وبوتيكا. انا خي لبستو البارح درت به فيديو. البنات راكم تشوفوا ال partage ال partage ال partage البنات. partage les. المسابقة مستمره. يلا والقلوب طلعونا باش تشوفوا، دوك تشوفوا الحطه، دوك ندخلوا لكم في الثقيل. شوفوا لي هذا، شوفي c'est bon. هذا صباع علقيهم لاله امينه. هاي شوفوا هذا. البنات les j'aime تاع ال live تاع شوفوا صفحة لي بوتيك هذا بيلينزا ما لحقوش même pas 1000 les j'aime. البنات اللي راكم تتفرجوا ديروا les j'aime، ما تبخلوش، فيسبوك مش حيغرب لكم. شوفوا هذا، هذا تاع ال fourrure. وشوفوا هذا ب les strass، هذا ثاني بال fourrure les capes. هذا ال cape يلبس حتى ل 70 كي تحبوا، ومش كيف كيف نعطي لهم هذيك الكاريات كاريات. راني نعتو لهم اصبري. لا ثم ما قلبي ما وين كان على بالي راح هو ثقيلة سخون. البنات ال partage maximum. شوف اللي تحب تشارك في المسابقه. شوفوا وش بيه، شوفوا وش بيه. راتي كويا لي بيا يلون. شكون هذا المليح؟ مليح هو اللي واتاني ولا انا اللي واتيتو؟ كما قالت عمار ربي يرحمها، بنتي هي اللي تواتي الروب. donc est-ce que ما راهي تجامل فيا باك لاني بنتها، ولا فعلا انا اللي نواتي الروب؟ البنات اي وحده حابة تكوموندي حاجه، اي وحده حابة تستفسر، اي وحده حابة تشري، تبعث لي فايبر واتساب فقط 07 93 99 26 17. شوفوا ال bleu، شوفوا ال bleu واش قالت لك هاني جيتك من التيك توك، مرحبا بك حبيبتي. ها مرحبا بك. هيا بارطاجيو جمجمي، بالك تكون من نصيبك والله هديه مفرحة جدا. جماعة التيك توك اللي تحب تشارك في المسابقة تدخل صفحة المحل بوتيك بلينزا على الفيسبوك ثم تتفرج ال live، ماشي هنا في التيك توك. شوفوا هذا الازرق الملكي ال bleu roi، روعه روعه ب les strass. نزيد نكمل لكم هذا تاع هاد la veste اللي دار الضجة ودرنا عليها ال live مع التونسية. راهي بقات الحبة الاخيرة مقاس 46، مقاس 46 la veste تاع الكاشمير اللي عملت الضجة. هذه تباعت ولا في اسطنبول. قالت لك هذا الرقم صحيحه يا الحبيبة، عندي رقم واحد نتعامل به 07 93 99 26 17، ولكن تلقيني في الفايبر واتساب فقط، اما تعيطي لي هاتفيا الرقم مغلق. شوفوا هذه قلنا تاع الكاشمير اللي دارت حاله في les strass في الحر، اخر ما صدر من ارقى الماركات. شو روعه، راهي بقات حبه la taille 46. هاي حبه واحد هاني جبتها منها خلاص. وهذه قلت لكم تباعت وحنا لهيه وصلت déjà لقيتهم مسلكين وكل شيء. شوفوا ال cape ال modèle الثاني وراهو بلا capuche. الناس اللي عندها العراس لازم ما تحبش تلبس عباية، لابسه française وما تشتيش جلابات ما تشتيش العبايات، هذا مليح ليك. البنات ال partage راني من الصباح وانا عقابكم، partage partage، ما تبخلوش رواحكم والله رايحين تبخلوا رواحكم. les j'aime البنات، هيا نبداو درك. les j'aime البنات، les j'aime البنات و les commentaires وال partage باش تخرجوا في احصائيات الفيسبوك. دوري لي شو، لا ما ديريش بالجنب، دوريها لي ليا هكا. روح هكي هكي راح تقيسيه، ما تحطيش في رجليك مرة. شوفي شوفي بعدي عليه، على بالي راح ديري. يوم ما نقدرش نقرا تعليقات هنا راني فم. خلي لي ring light والي. ما تمسيهش مالا بكرعيك. شوفي هكذا نبان c'est bon. تباني جيبي المطرقة معاك، روح جيبي المطرقة من هنا. كي نخلص تاع تحت كاملين. شوفوا هذا الموديل. قدمي هنا. شوفوا هذا الموديل جاي doré ب l'argenté بال noir بالشغل gris هكذا رصاصي. شوف نموي ساكريتي ليتا. شوفوا من تحت، شوفوا لي من تحت راه يبان لكم الموديل كاملة. قولوا لي راه يبان الموديل يعجبكم، قولوا لي est-ce que ذوقي مليح ولا لا. الموديل راه يبان كامل البنات. نموي ساكريتي ليتا ماي مايكا. الصورة راهي واضحة، الصورة راهي واضحة، ما نتعبوش باطل وبعدين ما تشوفوش les modèles. فيدي تامو مالا. اللي عجبتها حاجة دير لي capture، تبعت لي فايبر، واتساب. شوفوا هذا، يا الله. Moraš pitati glupa pitanja. اول ال live البنات، راكم تشوفوا بلي ال live اويا قاعد يحبس. شوفوا هذا بلاستيك هنا، شوفوا ب les strass strassé، شوف doré بال noir، ton sur ton بال doré شويه. شوف، شوفي من لوط، هذا يتلبس دوك في العيد وفي رمضان هبال. تعرفوني انا مهبوله ونجيب الهبال. جماعة التيك توك، اللي تحب تشارك في المسابقة تدخل صفحة الفيسبوك بوتيك بيلينزا، تكمل تتفرج ال live فيها. والله يفرح ولادي بهبالي. كي كنت نشري قال لي ايوب، قال لي ماما تشري هاد قلت له اخي مهبول، قال لي والله غير مهبوله ويعجبوني امورك. قال لي ماما عندك goût spécial. شوفوا لي هذه الباربي. Spusti، spusti. شوفوا الباربي، شوفوا ذرعيها. البنات، يعني مش نفوخوا ونزوخوا، لكن حبيت نمد ملاحظه، السلعة هذه اكو راهي اصلية تاع الترك، رانا ماهيش المقلده تاع السويره تاع السوريين، ماهيش هذه هي. لكن تقدروا سوريين في تركيا، قصدها امينه تقول لكم سوريين في تركيا راهم يقلدوا les modèles. مش نفس la qualité. ومش نفس la qualité، يجيبوا القطيفه الصينيه، هذه راهي قطيفة كوريا. وكاينين اللي راهم يقلدوا هنا في المحلي، وكاينين اللي راهم يقلدوا في la Chine. هذه هي المشكله، مشكلة خلات كل واحدة يقلد في بلاصة ما فراتش مره. شوفوا لي هذه في الباربي روعه. شوف هذه تحياتنا لفاطمة سيدي بالعباس، فاطمة سيدي بالعباس، شفتها لابستها عجبتني، تخدم في المحل. فاطمة سمراء جاتها باهيه، جاتها تهبل. حتى حبيبتي، انا حبيبتي ساره ساره تجيك تهبل. شوفوا لي هذا الموديل، شوفوا ذريعو. هيا البنات قولوا لي منكم وبنات الصحراء، راهي مش القطيفه هذيك الثقيلة اللي تقولي انا ما عنديش برد ولا، راهي قطيفة حنينه حنينه تتلبس surtout دوكا راهم ديار كل ب les chauffages، ديار كل ب les climatiseurs، ديار راهي الارضية وعنا بالشوفاج تحت الارض تحت ال carrelage صافي. فبالتالي تقدري تلبسيها عادي جدا. كون تكوني سخنتي وما تشعليش normal كيما انا في داري ما نشعلش، ما نقدرش للسخانه نشتي البرد، نلبسها عادي جدا لانه ما نلاويش حوايج سخونين. قطيفتها روعه، ما هي سخونة ما هي باردة، تتلبس على الجهتين. شوفوا لي العرايس راهم les prix روعه، والله ما تحلموا بهم. ارواحوا برك وتشوفي بعينك. ونبيعوا بالتقسيط. ايه ونسيت نقول لكم ونبيع بالتقسيط، عندنا البيع بالتقسيط، يعني نكرديك تسلكيها على مرتين. شوفوا لي لهنا هاد الستة راهي جاكوار، design جاكوار. عندنا هذا الموديل، هذا ثاني دي دار ضجه، طلبتوني فيه وانا في الترك، هاني جبتو لكم. عندي في ال doré وعندي في l'argenté. البنات اهم حاجة في ال live هذا هما les j'aime، les commentaires. اي وحده حابة تشارك في المسابقة les j'aime و les commentaires وال partage. ال partage خمسة صحاباتك، وطاقي لي خمسة صحاباتك، ال partage maximum. راني خايفانه كي تشوفوا الهدية تندمي، يا الله تقول لكم دريت مرة اخرى ما نعاودها لكش، ما نعاودها لكش. البنات الموديل هذا وكاين في المقلد، احذروا التقليد، انا شفته بعيني. شوفوه مليح، كي تغسليه يطيحوا les strass تاوعو، يطيحوا وتتكسل، تبقى غير تتكسل تتكسل، وانت تقصي تتكسل وانت تقصي وما تفريش. هذا باش نقول لكم وباش ما تتعبوش. Nemoj reći، nemoj reći. ما بقاتش فيه ثاني بزاف هذا امينه، بقات فيه زوج حبات. هذا اللي درنا لكم به فيديو في الترك. بقاو فيه زوج حبات. راكم تشوفوا. اللي يعجبها تعطيني la taille تاعها باش نعطيه لها. تبعت لي حكموا لي les captures، راني نطول باش تحكموا لي les captures. هذا شفتوا المانكان لابساتو هذيك التونسية، اسمها تونسية يا ربي واسمها راح لي اسمها، راني تعبانة راح لي اسمها. شوف هاي هاي، وهذيك هي قاعدة تقرا l'esthétique، هي ماشي مانكان برك، هي جامعية تقرا في l'esthétique تاع الوجه. هادو كامل موديلات جدد البنات. شوفوا هذه، وهذه راهي manches normales منا bretelles. هذه شو هي؟ LV LV Vuitton LV. شوف شوفوا الذرعين، ومن تحت simple ومن اللور simple، خفيف ظريف. هذه تاع خفيف ظريف. اوه انا بديت نعيا، انا ال ceinture كي ما عودش يحكم معايا في يدي نعيا. هذه ثاني راهي فيها المقلد، احذروا التقليد، même les marques مش زي بعضهم. شوف تسمى واحد ما يقول لك هو موديل نفسه، les marques مش زي بعضهم. هذه الحره، هذه سيرس، هذه بومبوليتا، هذه هي الحرة بومبوليتا، الباقي مش حر. شوفوا البابيون ملكت كاع في les prix. بومبوليتا ميكش راح تقدري تبيعيها ب 400 ب 500 كيما يبيعوها les marques الاخرين. شوفوا لهنا فيها الشرشوبه هذه ب les strass، روعه. شوفوا لي هذه les manches تاعها ب trois volants. هاني جبتكم هذه المرة les couleurs، جبت شوية في ال bleu، في ال vert، في البوردو، في الغوج، بصح مش بزاف حبيبات برك. شوفوا لي هذه من تحت بالجاكواره، روعه simple. الناس اللي تحب ال simple و malgré ça راهي فيها شوية ستخاس. ها نستخاسي، قولوا لي يا البنات شكون فيكم اللي تحب les strass وشكون اللي ما تحبهمش؟ Pitaj puno glupa pitanja. هيا قولوا لي، هسه نجيب لكم المطرق. ما كنتش تجاوبوا فيا البنات. ماما كون كملتي لتحت. سقسي على روبتيني دوك نعتها. ماما كون كملتي متوفرة في المحل. ماما كون كملتي لتحت ومن بعد طلعي فوق. انا بالصحة. ماني بالصحة. ابداي بالاولى هذه، روحي بالاولى. نبدا من ابداي من الاولى، الاولى الاولى تاع النار، الاولى اللي هي. دائما صوتي والو. Oui. Nemoj sakriti lice. Neću ti ja svaki put ponoviti, nemojte sakriti lice moja majka. شوفوا هذه، هذه تاع الشعلة دارت حاله روعه. Nemoj sakriti lice. الموديل تاع عملوا ولا عملوا خدموها في الكريب، هذه راهي في القطيفه وكانت بشرة مخالف تماما. كانت بشرة كتولهوا البنات مش كيف كيف. شوف Nemoj sakriti lice dođi ovamo. هاني شفتوا باهيه، شوفوا ذراعها وشوفوها من تحت. تا العرايس، العرايس اللي راكم تشوروا، العرايس اللي راكم ديروا في trousseau، مرحبا بكم. Pokaži ona tigar što je pored tebe, ona što imamo mi tri komada. Nije, ovdje. Da. شوفوا هذه اللي يحب ال simple، cache-cœur، جاكوار cache-cœur بالحزام في ال simple، ما فيها والو. ها شوفوا اللي تحبوا ال simple. مايكا البنات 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 حبستوني قلبي اليوم، تعبانة وشقيانه. دوك نعطيكم واحد الحجابات surtout بنات الجامعات والعاملات، رايح خلاص على بالي راح نهول الصيف غدوه. البنات والله غير فرحتوني الله يبارك بالرسائل اللي راهم يجوني في الفايبر وفي الواتساب. راكم فهمتوا الدرس بلي نجاوب غير في الفايبر واتساب. كملوا، اللي ما فهمتش نعاود نشرح لها. الاستفسار البنات رانا حبسناه نهائيا في الماسنجر حتى نهار نموت ان شاء الله. ابعثوا لي فقط في الفايبر واتساب على الرقم 07 93 99 26 17. شوفوا هذا قدمي هنا ممشي شوفوا شوية منا جات الدنيا مدغمه منا. جبت لكم ثاني وكل presque جبت شوية العريان هكذا تاع دار تاع ماشي لبسوا غير المغموم. شوفي لي هذه كتف بكتف، هذه غوتشي، هذه غوتشي قد من هي ماما ماهيش تبان. بعد شوي من اللي عجبتها حاجة بكتب عاد دير لي capture. انا نقعد لكم هزتها زمان البنات. قولوا لي احسن موديل عجبكم، وين احسن موديل راهو عجبكم لحد الان؟ البنات كاينه حاجة برك، انا ما نقدرش نبقى معاك يا حبيبتي نهضر بالساعتين بالثلاثة، لازمني نركز الرسالة واحدة اخرى. فبالتالي باه تلقاي مني الرد السريع، سهلي على نفسك وسهلي عليا. كي تبعثي لي الاستفسار تاعك ابعثي لي direct معاه ال capture تاع الموديل، ما تقوليليش هذيك الروبه بشحال، راني مانيش نقدر نجاوبك ونصوتيك direct. شوفوا الباربي هذه والقطيفه تاعها راهي même imprimée، القطيفه مش simple، شوف imprimée منها فيها. شوفوا هذا الباربي، امينه راهي واضحة الصورة. واضحة قد ما لي. ثاني راهي بروتيلا. هزي لهم كلمة باربي التحتانيه برك، هزيها هكذا طبقيها محكميها مكرشها. ها هي ها. Non non non، قدميها للكاميرا بيشوفوا la qualité. هاتي هاتي نحكم لك. باربي ها. نعطينا les soirées، les soirées كاينين بزاف les modèles حبيبتي، اقعدي تبعي في ال live برك دوك تشوفيهم الكل ان شاء الله. ال live دوك نوريك. هكذاك وما راح نقدروا نعطوا لكم كلش كلش، mais نقدروا نعطوا لكم قد ما نقدروا ان شاء قد ما الله. نقدر، قد ما نقدر، قد ما فيا اليوم. كيما ال côté الاول، ال côté هذاك الاول راكم تولهتوا بلي ماما صوتاتو، décidé ت ما نعتوش طول. اللي تحب تشوفوا تفضل المحل. تاع les pyjamas وهذاك بزاف بزاف les modèles، والله غير بزاف ما نقدر. تاع les pyjamas وتاع القنادر. وتاع القنادر اللي من هي c'est bon. هبطي شوية على وجهك. شوفوا لي هذه درعيها ثاني، راني نطول لكم بالموديل باش تحكموه. من اللورا راهي simple. بنات الصحراء، بنات واتشوف واتشوف اللي يشتيو هذا ال style يموتوا عليه. هيا قولوا لي وينكم الصيفيات العمريات بنات العلمه، ما بنتوليش ما بنتوليش. شوفي هذه قطيفتها تقولها رخام، تحسي فيها لبسه رخامه مرخمه واحد الزي هكذا. شوف هذه راهي عندنا فيها ال bleu، راهي واضحة هذه الموديل. الصورة راهي واضحة البنات وصوتي راه واضح. ما تسكريش اني سخنت، كون شعلتي لي ال clima. قولوا لي صوتي راه واضحة والصورة واضحه، جاوبوني واحدة فيكم تقول بلي واضح. هذه قلنا فيها ال bleu وفيها ال vert. شوفوا ال vert صح، مانيش موفا نجيب الاخضر وما في هذه المرة عجبني الاخضر، الاخضر اللي داروه هذه. قالت لك لو سمحتي، باهت يبري. قالت لك لو سمحتي مرة شفت عندك parure تاع زيركون بعتوه لوحده وعجبتني، est-ce que مازال تجيبوا فيهم ولا لا؟ مازال حبيبتي، فقط ابعثي لي الموديل اللي راه عجبك نجيبوا لك نوفروا لك. الزيركون راهو sur commande madame، تكومونديها تسلكيها نجيبها لك. شوفوا الجماعة اللي راهي تقول ما تشريوش الموديل هذا وما تشريوش الموديل هذا وتبداو لي في حلال وحرام، نخسر عليكم غير bloc. وصبروا يخلص ال live ونهضروا. الربب هذو قال لك حرام. علاش حرام؟ ما نعرف. يلا خليها تفتينا. يلا يا السيدة المفتيه خديجة ام المؤمنين، قولي لنا فاش حرام الموديل. مش حرام كي تلبسي فيزو وتخرجي به حجاب وتخرجي لي شوشتك هذيك اللي تقول حساتك بقعة. مش حرام كي تلبسي عباية تول، مش حرام كي ديري النميمة، مش حرام كي تركبي الظفار قد هكذا، كي تغيط على الارزاق، مش حرام كي تدخلي les boutiques تسرقي، مش حرام كي تروحي الحانوت تضحكي معاه بيعطيك روبه، وحرام كي تلبسي. والله لا حرام ولا حلال هنايا مفتيه زمانك. بلوكي هذوك خليهاش اصلا. هيا قاعدين غير تمزقلوا فيهم، لا تربيه لا اخلاق. شوفوا هذا، شوفوا لي هذا فاش الحرام؟ وراه الحرام ما كاينش مانيش نشوف فيه. وراه الحرام هو الحرام اللي نطقتيه، مجرد هذا الفعل حرام عليك. تقطعي في الرزق، الرزق على ربي والحمد لله. نشم يدي الشبعانه، والشبعه باينة عليا، بنت خير ومرت الخير الحمد لله. هذه يكون الناس اللي تعرف بليزا راني دايرتها تسلية الله روحي انا صح روحي فقط لا غير. كي غلطانة الحبيبة. شوفوا لي هذه فيها ال tigre من فوق. مويسين اكوتيسي ساناما نمو جون نمو جون زاتوي اون اوف ديا. اصبري باك نعطي message. خالد وايوب راكم في ال live، بلوكيوها بلوكيوها. هذه عديمه الاخلاق تخرج. مانيش عجبتك وخرجي من صفحتي بحرمتك. ها اللي مانيش عجبتي يخرج من صفحتي، ما يقعدش معايا ويطول في لسانه. انا ما نشتيش، نشتي الاحترام المتبادل. شانيل عندنا في ال marron وعندي في ال bleu. ما تولهتيهمش بلي من تحت وجههم من الفوق tigre. قلت ها هذه كاين منا مراة ومنا. شوفوا شانيل، شانيل ربعكم تشوفوها واضح هذا لتحت. والقطيفه هذه راهي مرخمه البنات، راكم متولهينه. اي والله غتقولي لابسه dale de sol مرخمه وبارده حنينه حنينه، والله غتهبل تهبل تهبل. انا كي عجبتني ما صبرتش عليها وهزيت deux couleurs. هذه كي كنت نهز فيها نحكي لكم حكاية. هذه كي كنت نهز فيها، كي رحت نهزها عند مولاها لقيت ناس من الغرب، تجار من الغرب، نساء ربعه جاو مع بعضهم، ثلاثة صغارات وفيهم وحده كبيرة في العمر. شافتني نحط فيها حبت تليح، درت لها بيدي هكذا. انا قاعدة في الدروج، كنت مريضه شوية تعبانة هذيك. وين وصلنا؟ عندنا ساعتين ملي وصلنا. تغدينا خفينا شوي وهبطنا نبداو نخلصوا امورنا، parce que انا كانت عندي طريق اخرى، قلت لكم انا مانيش قاعدة في الترك، رحت لطريق اخرى. درت لها يدي هكذا، واش قالت؟ شافت ايوب يروح يجي في السلعة ويجي. قلت انا لايوب، قلت له ماما مش قاعدين، ازرب ن activer ونشوفوا سلعتنا نراقبوها. eh ben ايوب اهبط واطلع، انت رقيق تقدر تهبط وتطلع. شافت ايوب تحسبو يخدم في المحل، واش قالت له؟ قالت له وليدي ارواح ارواح. قال لها وش؟ قالت له وليدي روح خون لها هذوك ثلاث السيريات. قال لها كيفاش خونهم لها؟ قالت له ساقهم لها. قالت له ذي دات كلش وما خلاتنيش شديته، والحانوت مليان. شافت غير الشيء اللي عندي انا، سبحان الله، الشيء معرم. شافت غير الشيء اللي ديته انا، حابة مش حابة تفركت كيما مفركت انا، لا حابة تدي الساجي. قالت له ما خلاتنيش ديتها، اذا المخيرين هزتهم هي، روح روح ساقهم وجيبهم لها. قال لها على بالك شكون هذه؟ قالت له شكون؟ قال لها هذه ما هضرتش معاه، لما ساشياتها وهربوا هربوا بها، ما هضرت ما لقيتهمش. قلت لهم وراهم، قالوا لي خرجوا. عيب. قالت عيب، وقال لي بني عليك كي تشوفي فيا عيب، واني نتلاقى معاك مرة اخرى. ملي كي نتلاقى معاك في المحل خليك هذاك المحل ما ندخلش حتى تخرجي انت. قالت لك كلمة كلمه، تشوفيني مرة واش سلعت. قالت لك كلمة حق تقال، سلعه بيلينزا جوده عالية. الله يبارك فيك، عينيك اللي ملاح واخلاقك اللي خلاتك قلتي هاد الهضره، والله يرحم اللي رباك، والله يرحم الكرش اللي جابتك. شكون اللي قال لي هذه ميت؟ هي واخا. السلعة. لا نقول الله يرحم على الحي وعلى الميت، ربي يرحمك بلطفه، حيه ولا ميته، ما نقولوهاش غير على الميت. شوفوا لي هذه. هذه نعطيها ما قبيل، واش بيك؟ لا لا لا. لا غير sérieux نعطيها. لا. نعطيها ما. شوفوا امينه بنتي. نعطيها قلت لك. صح صح، انت اللي لخبطتيني مالا، انت اللي ماكش حاطتها مع بعض. شوفوا هذا الموديل. ديور هذه. موديل موزيخوه، موديل موزيخوه. اكبر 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 سلعه من نهار حليت دخلتها هذا المرة. هذا ال live الاول، دوك تشوفوا اللايفات الاخرين. وسكتوا برك، سكتوا، كل يوم نطرطقها لكم في حاجة. هذه نعتناها ال bleu. شفتي يا امينه ما كيش حاطه الحوايج مع بعضها. شوفوا هذه، شوفوا هذه، هذه انا كتلت. نمو سكرتي ليت. شوفوا ذراعها وشوفوها منها. البنات partage partage البنات، راني خايفة انا اليوم تبيتي مو قاعدة. ماما اي قالت بلي زا partagé وما بارطاجيتش، ما طارليش ال cadeau، ماني ندمت. ما تباتي اليوم والله غير يطير عليك النوم، وغدوه خدامه. شوفوا لي هذا. قالت لك بوتيك السعادة والسلعه هذه المرة تهبل. ايه السلعة هذه المرة فعلا يعني عن جد تعبت فيها، عن جد تعبت. ما لا مازلتي ما شفتيش الحطه، رانا بدينا لك بالبسيط. عن جد تعبت. تبعي تبعي تشوفي بعينك السلعة اللي تهدر ماشي حنا. رحنا اكل، رحنا اكل، انا امينه الاولاد اكل رحنا وهرشهم. انا مرضت خانه كي نبدل changement de climat نمرض ولا غير مريضه. وها التجار على بالهم، هاي خلود على بالها، ساره اكل، البيتكوين وكل شافوني واش مرضت لدرجة قصوى وما حبيتش نرقد. يقولوا لي روحي l'hôtel ترقدي، نقول لهم لا. شريت من عندكم سلعتكم لازمني top. نراقب سلعتي، لازمني نشوفها، نخاف نخاف، ما على باليش. pourtant عندي ثقة في ذوك المحلات اللي نشري عليهم غير الراقيين والجودة، mais والله غير نخاف ما على باليش عليه. والتجار كي يشوفوا هكذا السلعة محطوط مكتوب عليها بليزه يتلاح يتلاح، يجبد منها يجبد منها حبيبات، يجبد منها. فبالتالي وليت نقول لهم انا كرتونيكم ما نلقاهش مسكر، راني ما نشريهش ما نسلكوش. وفعلا شرط فيهم كرتوني نلقاه مغلق ولا ما نشريش ما نسلكش ما نديهاش. هاي ليك. وكنا عندكم دارة دارة. تشوفوا هذا المرة العيطة اللي جات. شافوا لي هذه. نمو ساكريتي ليتسا. شافوا هذه البنات، البنات اللي يشتيو هذا ال style. هذه بنوتي، هذه بنوتي، يعني ما نقولوش تاعنا les dames مش تاع عمرنا، لا هذه بنوتي. قولوا لي بنوتي ولا لا؟ واش مكتوب؟ فيرساتشي. دللتكم دللتكم. واش مكتوبة؟ طلع رايس يجهزوا. ايه فيرساتشي. شوفي شوفي نعطي لهم درعيها، درعيها في ال simple. وهذه غدكم بعد نحط لكم هذيك المانكا ايمان لابستها، انا صورتها بها لابستها فيديو. ما ايمان تصويره لكم بعد نقولها مازالت عندها ورقيله. اي درنا الفيديو، درنا الفيديو. نمو في odakle si ti kupila robu, šta je tebi majka? Nemoj više reći. Nek oni traže. Zašto si ti rekla odakle? شوفوا لي هذا. Nemoj sakriti lice. هذا راه محلول، ذريعو مفتوح. شوفوا ذريعو مفتوح. وفيه هذا ال poignet، هذا الزنده، شوف والحجر، انا جبتها noir بال rouge. نمورتش. احسن couleur. كاينه noir هكذا بالازرق، هذيك ما جاتش باهيه. لا، انا نحب نخير افضل بضاعة نخيرها. شوف هذا. بعدين اللي بيشوفهم كي تلبس لك بعد كلهم نحطهم لكم ملبوسين باذن الله. ربي يعطيني صحتي وامينه ما تقريبيش ان شاء الله برك. هاي قريبات اليوم اللي رجعنا فيهم، ان شاء الله ما تقريبيش. كملي طلعي هذه طاحت. شوفوا هذه جاية بال volant، صدر في التول. شوفوا simple simple و chic، حاجة هكذا محترمه. البنات راني لاخر مرة راني رايحة نحبس لكم ونكمل لكم هذا الحيط الصواغي، الاخر نخليوه live اخر. partage partage، رايحة نختمها باش نعلنوا على الفائزه. partage البنات. كون ما يطلعش ال live البنات رانا نحبسو. نحبس. ها والله غير عييت صح، وجعني كراعي. لا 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 لا، ما نتعبش لهاد الدرجه. اصبروا نجبدوا شوية من الفوق. واي موديل البنات راح نعطيكم راهو عنده الحزام، الحزامات راهم مازالوا في الفليزه الصغيره، ما طلعتهمش نسيتهم. mais غدوه صباح تلقاو الحزامات هنا، يعني ما تحيروش نفوسكم. درك صباح كي نجي نجيبهم. شوفوا لي اي موديل نوريه لكم راهو فيه الحزامه، غدوه صباح نهبطوهم للمحل. اللي تكون فيرساتشي حزامها فيرساتشي، اللي تكون simple حزامها simple وهكذا. شوفوا هذا نمو ساكريو داك سي كوبي لا. شوفوا هذه، هذا كراكو عصري تاع cape، هاكم تشوفوا في ال cape. بعد ما الهيبة يشوفوك شوي. شوفوا ال cape. هاي شوفوا لي هذه البنات راهو عاود ال signal، كثروا les j'aime و les commentaires وال partage يا البنات. هذا style كراكو صواغي كراكو، شوفوا كيفاش فيه لتحت وفيه la cape هذه تاع وحده سمينه ولا تدرق لك كلش. شوفوا من القدام كيفاش عامل، وراهو فيه الحزام. ايه شوفوا la cape وفيه زغبه تول هنا، هاو صبعي بان. بوجوري بوجوري بونو يا ماما بوجوري. انا قلت مش راح تكملي هذا الشيء، مستحيل. شوفوا لي هذا الصباغي تاع بنوتات، هذه لازم نحطها لكم ملبوسه باش توضح اكثر. شوفوا la manche وراهي جاية style poisson وعندها la traîne، عندها la traîne من تحت طويلة، راكم تشوفوا فيه هذا style. ها هذه راهي les tailles تاعها يبداو من 38. ريما حبيبتي مانيش فاهماتك على وراكي تسقسي، mais على كل حال ال live هذا تاع سلعه مش تاع مواضيع اخرى. Kaže ona da je slušala da si ti pričala o jednoj curi, ona je njena majka u njihovoj kuhinji. Ja mislim da je ona cura što je napravila probleme našem bratu ono što je umro. Nemoj nas pitati, ona je ista cura. Ja mislim da je ona ista cura. Šta je pita? Kaže ona, jel istina ona priča što si pričala za curu u tvojim videoma? Koji video? Ti si jednom pričala da je... Danas? No, ti si jednom pričala da je naš brat imao problema s onom curom. Onaj brat što je umro, veliki brat. مدام ارجوك خلينا في البضاعة، ما تجبدوليش خصوصا بلي الميت، ما تجبدوهليش ارجوك، راني نروح نكون بلوكيك. رانا في البضاعة، في بالك توجعي لي قلبي وتثوري عليا المواجع، لا. جميع اللي تجبد لي بني وحنا في البضاعة نبلوكيها مهما كانت حبيبه ومهما كانت صديقه. خالد وايوب اي وحده تجبد زكريا بلوكيوها direct، parce que تهرجني وتوجع لي قلبي. الله يهديكم، الموت عندي وعندك، وغدوه تنجرحي بولادك كيما انا تجرحت تنجرحي، مانيش الاولى ومش بدعة فيا ولا اعجوبة فيا. وقته عقب وقته راح دا سيدي ربو، سلام c'est bon خلاص وقته، نبقاو عايشين به، نبقى عايشه به انا لوحدي، انت مش مسموح لك تهضري عليه. حابة تسترحمي ترحمي، مش حابة ترحمي كثر خيرك. ومش محتاجك. هذا اللي درنا بها فيديو البنات. شوفوا لي درعها بالون، هذا يجي هكذا gonflant روعه. هذه اللي درنا بها الفيديو، وراهو strassé doré بال noir، حكموها مليح. ها شوف. نامو. راهي تشعل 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 شيا. Nemoj, oni će kopirati ovu haljinu, nemoj. اها. Nemoj tako dugo. Požuri. أوه، والله غير عييت، ما قدرتش، c'est bon، على بالك. انا جاب لي ربي نخبط لكم فيها جلباب ونعود ندير لكم لايفات، ما كبرت. انا والله غير قلت الامينه، قلت لها لبسي جلباب ونقاب وديري فيها live. جلباب وستار ونيكو ونبدا لكم اللايفات. أنا عييت عييت عييت، واش راح ندير؟ الصبر ربي وخلاص. شوفوا هذه، شوفوا لي هذه، هذه ثاني نحط لكم البوصه باش تشوفوها. شوفوا la manche تاعها كيفاش دايره، راك تشوفوا في la manche، شوفوها منا. شوفوا لي هذه منا واضحه. اه. مدام اللي سقسيتي على الصفاري، راهي لحد الان راه عندنا ربع موديلات وهذا الخامس. الصفاري كاين بزاف، يا الله ما شاء الله، ربي يزيد ويبارك. شوفوا لي هذه، هذا يجي عريانه البنات، ها في ال vert، وراهي style poisson، وعندها الشقة من هنا، كم تشوفوا في الشقة. هذو كل حطهم لكم ملبوسين. الزرقاء نعتناها. البنات طلعوا لنا اللايف ب les j'aime و les commentaires وال partage. المسابقة مستمره، جميع من حابة تشارك في المسابقة مرحبا بها. شوفوا لي هذه، هذه هاي robe corset، تحبي تلبسيها هكذا عريانه تلبسيها، تحبي تلبسيها ب la cape، هاو la cape تاعها، بعد نحطها لكم ملبوسه، هاو la cape تاعها، ها فيها ال noir وفيها الغوج. هسه مادامني منا، مادامني هذه الجهة معك شوية العبايات الجلابات، يا الله الجلابات باش نروحوا للورا الجهة الاخرى، لا قدرنا ما بقاوش. الموديل الاول عندنا هذا الحجاب، شوف هذا راه لاصق معاه خمارو، Nemoj sakriti lice. ها لاصق خمارو، راكم تشوفوا فيه، ها خمارو، شوف البنات راكم تشوفوا، اكتبوا لي برك بلي راكم تشوفوا. هذا البنات الجامعة للعاملات روعه، شوفوا الجياب تاعو، شوفوا ذراعو، و même خمارو فيه حاشية تاع les strass، خمارو فيه حاشية oui، من اللور simple. هذا بزاف شيك البنات الجامعة العاملات، روعه روعه روعه. عندنا الحجاب imperméable، شغل كابيشون حجاب، هذا انا حكمت واحد imperméable. شوفوا قماشو، هذا ذراعو يتشبحها، نعطي لهم بلي يتشبح، ها هو الذراع يتشبح، ها راكم تشوفوا الذراع يتشبح. البنات بالمناسبة راهو عندنا les perruques توفروا في المحل موديلات جديدة. لهنا ثاني يتشبح البنات، البنات اللي ضلوا يسقسيو على les perruques راهم توفروا موديلات جديدة. imperméable هذا البسيه مع سروال ولا fuseau و bottes، c'est bon body c'est bon، parce que imperméable وسخون روعه وما يدخلش النو ابدا. البنات الاستفسار عبر الفايبر واتساب فقط. شوفوا لي هذا الجلابه، الماسنجر ماناش نردو فيه. انا بالخمارات هذوك تاوعي تاع عقله عقله، هذا ولا غير سخنت شوية. شوفوا هذه الفي لوي فيتون، ما تسميش. شوفوا la capuche، شوفوا ظهرها. راني وليت نسرع، زربوا حكموا les captures. شوفوا هذه اللي طلبتوني تجيبي حجابات في ال simple، ها simple ما فيه والو. شوفي ذراعو البنات، انا ولينا نزربوا بين نلحقوا نعطيو لكم اكثر عدد من les modèles. ذراعو جاي شوين في اللي عجبتها حاجة تزرب تكابتوري. شوفوا ليه، شوفوا واش فيه من تحت، ها يلا شفتوه. ما تطوليش ماما في les modèles، ما يكفيش الوقت. c'est bon، اصبرونا نروحوا من هنا شوية. عندك عندك عندك، روحي روحي روحي. هكذا برك روحي. لا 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 مستحيل. اصبري تشوفي يا خوفي، دوري ليا. كسرت لنا الفيترينا امينه. non non non، بدايما بلي ساهل توالك. ايه باه، هذا اللي ما كفاناش نديرو وحده. هيا دارا، مرحبا بكم وبدارا. شوفوا لي هذا الموديل، شوفوا فيه la cape قطيفة الهواء. هيا قولوا لي شكون هذا الروعة؟ انا دارا نعشقها. ما بانتش الموديل كامل، قد مين هي ماما؟ دوري جهتي شوي، دوري هكذا، ما عنديش نستعوي نروح منه. روح. شوفوا لي هذا، راكم تشوفوا في نص الروبه ولا الموديل كامل؟ شوفوا la manche تاعها. البنات انا في portable ي ما يبانليش، هذه قطيفة الهواء يا اخي. اي قطيفة الهواء، شوفوا بال volant او يبان. ايه هذا الموديل اللي راني لابساتو، شوفوا لي هذا الموديل اللي راني لابساتو. شوفوا la manche تاعو كيفاش جاية. ها la manche جاية قطيفة الهواء، تشوفوا في ذراعي اللي انا ويبان شوي، جايب من ال volant من تحت. شوفوا لي هذا، شوفوا هذا كيفاش مخدوم في الذرعين منه. راقبي est-ce que الذرعين. البنات قولوا لي وين اللي عجبكم، عجبتكم سلعه دارا ولا عجبتكم من هي بومبوليتا، ولا قولوا لي وين اللي عاجبه اكثر. واش هما الحوايج اللي عجبوكم؟ الصواغي، قناطر، وش بيجامات، ولا تاع الدار، ولا اللي العريانين، ولا القماشات عجبوكم ولا القماش. شوفوا هذه robe عباية خمار simple وانت خارجه بها. هاي شوف روعه هذه ثاني. شوف جاية tigré noir في ال noir، ton sur ton، même les strass تاعها في ال noir، فيها la capuche. شوفوا موديلها، شوفوا لي هذه، انا وليت نسرع شوي. هذه ثاني شوفوا لكم تاعها les strass. هذه قطيفة الهواي جاية برونز بالتشيني شوفوا من تحت فيها ال chiffon foulard من تحت. قالت عجبنا كلش، قالت تاع الدار روعه. شوفي هذه robe عباية simple خفيفة ظريفة. دارا كل يصلحوا robe عباية منها فيها noir في ال noir. قالت لك اقسم بالله والله العظيم كل شيء روعه، الشهادة لله. الله يسترك ويشهد لك لسانك ان شاء الله يوم نلتقي ان شاء الله عند سيدنا ربنا، ربي يشهد لك لسانك بالحق. الله يسترك الدنيا واخره والله يرحم هذاك اللسان. شوفوا لي هذا واش نحب انا، ما نحبش تمدحيني وكيفاش يقولوها وطلعي لي ال moral في ال zéro. لا لا لا، انا نحب قال طاطا في لهنا فشلتي هذا الموديل، لا لا طاطا هذا الموديل باهي، هذا هكذا. انا نحب les commentaires الصادقين. هذاك تبرود ما نشتيهش. شوفي هذه ثاني راهي قطيفة الهواء البنات. ها امينه راقبي شوي les modèles راهم يبانوا. Déjà كاينين زوج موديلات لازم نحيوهم دوك تباعوا. وينه؟ دوك نقول لك. OK ما كاينش مشكل، كيعودوا زباين نعرفوهم وما الفيلم معاهم نحي لهم direct. شوفوا هذه، هادو كلها اللي نعطيكم قطيفة الهواء، وهادو كامل راهم دارا. الناس اللي تستخدم دارا تقول لي، الناس اللي مولفه معايا ومع دارا تقول لي. شوفوا هذه نقربها لكم هذه باش توضح لك، تشوفوا فيه شغل النمر وفي ال noir simple. سنيما ما نغلطوش نحيب لكم كشي موديل هكذا، نحشر شوي باش نعرفوا راني ندور. شوفوا هذه، انا عاد ما قدرتش نهضر، قاعدة نقول لكم شوفوا هذه شوفوا هذه، عييت خلاص l'essence. انا خايفة انا ما نعطيكمش هادو ويخلصوا les modèles والناس البعيديه ومانيش قادرة ندير فيديوهات. انا قلت لهم خليوني ندي congé اختي. البنات انا راجلي ونروح للصحراء، نروح لباتسوف ونقعد. البنات فرحوني بال partage، فرحوني يطلع لي ال partage نعت لكم كلش اليوم، ما نخليكمش ال live اخر. شوفوا هذه يخلصوا les modèles وما تلحقوش. شوفوا هذه la manche، شوفوا هذه. انا ما نحبش ندير لكم live يا داره ثانية. ها انا ما نحبش ندير لكم live فيه موديل واحد. جايك شغل style منصوريه. شوفوا لي هذه. هذه تلبس ها البنات دقيقة باك نحيب بالشماق، انا نشتي البرودة على dalle de sol باردة parce que سخنت بيه وجعني، اللي كي يسخن يوجعني. شوف يا هذه بال نمو ساكريتي ليتي مويا مايكا. شوف جاية قطيفة في المر بالمناسبة جاكوار هكذا. قلت لهم ماشي المر جاكوار، هاي بدات تتخلط لي خلاص رحت. هاي فيهم حقه البنات، داره كاملة راهي بالجيابه، داره كاملة راهي ب les poches. Recite nima oni تصبح ربع عباية ب les poches. Recite njima oni što prodaju ove modele od Dare, nećete vi, znači nemojte ići trčati. وهذا الموديلات عند دارا راني جبتهم، ما خليتلوش حبه والله ما خليت له. قال لي لا، قلت له انا عاجبيني. سبحان الله، كاين اللي مثلا فيه ثلاث حبات، كاين فيه اربعة، كاين زوج، كاين حبه. قلت له هاتهم كاملين ما خليهمش، parce que لقيتهم خلاص وتاع اوزباكستان كامل كردوا الحالة داوها. وليت انا ثم من شاء دار ما يروحولوش الجزائريين، انا مع تاع اوزباكستان دايرة la bataille على جالكم. قالوا لي الجزائرية قبيحة، الجزائرية نقول لهم انا مانيش قبيحة، نشتي انا بنات بلادي يلبسوا، ماشي نتوما باك تلبسوا. هذه ثاني راهي قطيفة الهواء جاية في ال serpent. خير من العبايات كرهنا منهم، خير من العبايات والله غير، يعني افضل خير من العباية. تلبسي حجابك خمارك، رايحة توال سلافاتك، رايحة توال بيت شيخك، رايحة توال الحاسدين والحاقدين، توال الغيارين، تحاري حريهم من عند بلينزا. واللي باغي الحطه، العبارة اللي باغي الحطه بلينزا المحطة، ما فيش محطة غيري، انا محطة جوية وارضيه، ارض وجويه وبحريه وارض، كيفاش يقولوا؟ برية، جو بر وبحريه، جو بر ارض، ايه جو بر، جو بر بحر، جو بر بحر. شوف شوف ايه donesite crnu maramu da ona može nosi sobom. Idi majka donesi crnu maramu. شوف هذيك كيفاش، لا والله ما نتحرك. امينه قالت لي روحي نعطي لهم الخمار اللي تجي معاها، الروبه راني نسقتهم مع خمارات الكشخه. اي روبه تشوفوها تاع داري عندها خمار الكشخه تاعها. شوفوا هذه، اسمي ندخل يدي، شوف شوف هذه جاية noir في ال noir. شوفوا هذه بقاو زوج حبات برك، سامحونا فيها طارت بالو. هذه بالجياب، وريهم بلي من فوق نحله، موديل النحلة. شوف من فوق، من فوق نحله. ايه هذا ال motif تاع عش النحلة. ايه فراشه ماشي نحله. نحله فراشه. بنتي فراشه ما لا، هي بابيون، هي papillon، mais ال motif الداخل عش النحلة، دار النحلة. يا امينه لا يضحكوا عليكم بالقطعه باش من النحلة والفراشه. هذه ثاني خلاص لي، هذه تاع المرة اللي فاتت، هذه راهي بقات زوج حبات. المدام جات لي طريق نعتها ما كاش. Nemoj više reći od prošli put i nije prošli شوف هذه، شوفوا هذه، هذه قولوا لي هذه اناقة ولا مش اناقة؟ هذا جمال ولا مش جمال؟ هذا يستاهل هذا التعب ولا ما يستاهلش؟ شوف شوف هيا قولوا لي يستاهل ولا ما يستاهلش؟ شفتوه؟ شوفي من الاول البنات، ال partage، ال partage les j'aime، رانا قربنا على الانتهاء. Reci ko hoće da pobjedi danas. هيا شوفوا لي هذه عباية، هذه deux pièces. البنات اللي راكم ديروا لي في les stickers الملصقات، حبسوا الله يستركم، نتوما راكم تكوبيو في ال live. صليوا على النبي وذكروا الله فقط. التعليقات تاع les stickers حبسوهم، نتوما راكم تكوبيو في ال live. الملصقات رانا ما نحتاجوهمش. هذه عباية deux pièces من قطعتين، من قطعتين. oui شوف قطيفة بلا perte couture في ال noir، في ال noir في ton sur ton. شوف روعه. هذه ثاني قطعتين. شوف قطيفة، قطيفة، هذو قطيفة كامل قطعتين. الروبه الدخلانيه ب les manches، وهذه القطيفه الفوق. شوفوا من الخلف، كابتوريو. شوفي هذه ثاني، هذه ثاني قطيفة. شوفوا لكم، شوفوا لي دراعها واش باهي. تقولوا لي تاع عباية دبي، تفرجوا ترى الفن، تفرجوا الجمال، واش من دبي هذا؟ هذه كامل سلعه تركيه، ما عندنا والو تاع دبي، والو والو. تروحوا للشناوه parce que من دبي، العباية تاع الهنود والعبايه تاع الباكستانيين ما نقدروش عليهم في الجزائر، يروحوا يجيبوا تاع الشناوه اللي يخدموهم ثما، يتخدموا في دبي. اما تاع الباكستان تاع الهنود تاع الصحة المهم يدير 2000 اورو، 3000 اورو و1000 اورو روح، والله ما نلحقوا بها صراحه، ما نهفوش. شوفوا هذه la manche، نجي نقولوا دبي. حبستوا لي قلبي. شوفوا لي هذه ثاني deux pièces. هذا من ال style اللي جبناه في الصيف تاع la guipure، وهي مخلطه بالقطيفه. ها شفيتو عليها هذيك اللي درتها لكم في البحر تاع ال camembert ال beige. شوف شوف هذيك خيها هبلتو عليها وجبتها لكم في ال gris، جبتها لكم في ال bleu. قالوا عقابي جيبي ال noir، في ال noir هاني كثرت. شوفوا التحفة الفنية هذه. هذه فيها la manche، ما قدرتش دراعي وجعني، فيها la manche plissée، وشوفوا منها كيفاش مدايره. هذه ثاني deux pièces. هذه والله ما قدرت دراعي بزاف حركته. راكم تشوفوا فيها هي تبان واضحه. ايه. شوف وهي جاية الحجر les strass تاعها noir ب l'argenté، ومش هذاك l'argenté الباهت، كيف نقولها لكم، شغل gris، شغل ماهوش argenté هذاك زعما اللي ما تقدريش تخرجي بيه ولا attirant ولا لا. هاكم تشوفوا فيها، نقربها لكم باش تشوفوا افضل. حسني شوفي، روحي ليه روحي ليه. شوف طلعيها لهم من الكرشه برك يشوفوها من تحت. ناص راس ناص. وين وصلنا؟ هذه واحدة اخرى تاع la guipure. شوفوا هذه la manche تاعها فيها V وجنابها كاملين جايين V ب la guipure. هذه ثاني deux pièces دارا، غير capturer ولي برك. هذه ثاني deux pièces. هذه اللي انا مت منها، عشقت فيها. خي قلت لك حكمي وحده، حكمي علاه راكي تتعبي باش تلبسي. شوفي خليو سلعتنا ونروحو نشرو مع عند الناس، خلاص بكري كنا نشريو بكره لبسو ما سلعتنا امينه، ديرو publicité لربحنا. شفتو هذيك تاع la guipure، تاع la guipure لحد الان راني نعطيكم 4 موديلات تولوا les modèles راه ماهمش كيف كيف. هاي هذه la guipure تاعها مش كيما الاخرى، الاخرى كانت لوزه وهذه راهي ريشه. شوفوا هذيك كيفاش جاية simple من هنا وفيها la guipure هنا، الاخرى كانت في الجنب، الاخرى كانت gilet ثالثة، هذه راهي فيها un V من تحت خرط كيما نقولوا. نولي نلبس هذاك لا تلبسي، صبروا لا تلبسي، اصبر هذاك درك نكمل نعطيكم ثاني les pyjamas les tenues تاع دار. شوفوا لي هذه، شوفوا هذه اصبري، شوفوا la manche تاعها هاي تتكمش بهاد السبته. ها شوف وراي طويلة مستورة، شوفوا راني طويلة تنقول وين واصلتني، تحت الفخذ مستورة تخافيش منها. نعطي لهم من اللور وشوفي من اللور. Nemoj sakriti lice. هاو سروالها، شفتوا سروالها، شوفوها مجموله. واحدة قالت لي من قبيل وانت nemoj sakriti lice nemoj sakriti lice، واش معناها؟ راني نقول لما ما تدرقيش وجهك parce que التجار راهم يكابتيريو في les modèles بيدخلوهم في الميكرو يقلدوهم في la Chine، كي تخلي وجهها ما يقدرش يكابتيري الموديل ويقلدوه في la Chine. donc تتعلموا اللغة مع امينه، nemoj sakriti lica، ما تدرقيش وجهك، lica هي الوجه، با ما يقدرش يدخل تصويره في ال micro. sakriti ما تدرقيش. هاكي هاي نعلمك ندير لك les cours اسيدي، ها يا باطل. نعطي لهم بيجامه ال fourrure تاع الصنع. هاني راح شوفوا لي هذا الموديل ثاني. ها صبر امينه بغيتك تحطي لي سروال وتريكو، سروال وتريكو، درتي لي سروال واحد. شوفوا هذا، شوفوا هذا العيطه في المحطة، هاي طاحت ما قدرتش نطابس ظهري اليوم كيفاش نبات. شكون راهي معنا طبيبه راهي permanence اليوم نجي ليك، عايشك تضربي لي برا فولتارين راه ظهري كتسني، والله راني نهضر بصح. شكون طبيبه راهي permanence نجي ليك دوك ما نستناش la chaîne برك عييت، عقبي نعطيني برا فولتارين خليني نروح. شوفوا هذه. ابداي بتريكو. شوفوا تريكو. هذه بيجامه شانيل جديده. شوفوا la manche تاعها. اربحي منها، اربحي منها. ثم هكذاك. شوفوا la manche تاعها. طاقيو لنا حباباتكم وبارطاجيو maximum البنات. قامر فيا السرويل قال لي والله غير نكمل نعيك. هيا الفيرمليات اللي راكم معانا وينكم؟ هيا بارك دخلي على بالي كي مكونيكتي، ما نقولش فيرمليه. ارواحي لي في ال privé قولي لي طاطا روحي نضرب لك براه. ما نديرش la chaîne ولا ما نشتيها، راني مريضه. شوفوا لي هذه سروالها. قول لهم يبارطاجيو. ما حبوش اختي، واش نقول انا؟ مصلحنا نقول ما حبوش، واش غندير؟ نضربها ما. المشكل من بعد تقول لك ما ربحتش. ما ربحتش، ما ربحتش. شوفوا هذه. هذه راهي في الحر، احذروا التقليد، راهي ماهيش 200,000. هذه السني فالنتينو. فالنتينو شوفوا الكمام تاعها. هذه راهي بال fourrure، شكون اللي عجبتها؟ هذه طولي لهم فيها شوية بنعطي لهم تفاصيلها مادام موديل جديد. اي موديل جديد. شوف ها هي، هاو سروالها فالنتينو، هاو سروالها، هاي هي والسروال. دخلني في الميكرو. تعال فكروني راسلتني، دخلني في الميكرو. هذه لوي فيتون راهو fourrure تاع، شوفوا ال fourrure، شوفوا ال fourrure حرير. يلعب وحده. قد من هي، قد من هي. ماشي هذاك اللي يجي مسكين تقول خبشتيه، تقول كشرد وداروا له الكيراتين وما صلحش. شوفوا هذه روعه. قد من هي ما بانتش، السراولي راهم يطيحوا. يقامروا فيا، يقامروا فيا. غدوه تخدمي وحدك. البنات شفيتوا باللي عملوا خدمنا. دعوني نكاش. عملوا خدمناها كحلة. ماما جماعة في تيك توك ماش تشوف رمحنا. خدمناها كحلة وخدمنا ال fourrure beige. وما كانتش مشارجه هكذا. وما كانتش هكا. خدمنا غير في ديور. خدمنا غير في ال motif ديور. ما درناش هادو كامل كامل. والسراول راهم مش في زوات، السراول راهم carré. انا beaucoup plus نخدم ال carré، ما نشتيش صراحة والله ما نشتي اللي تلبس fuseau دور دور توال سلفها ولا توال خوها ولا شوية احترام في العائلة. البنات خلطناها. البنات نعاود لكم باه ما تبخلوش نفسكم. اولا هديه المسابقة راح تكون باحصائيات الفيسبوك، يعني شكون اللي بارطاجات اكثر، شكون اللي طاقات اكثر، شكون اللي كومونتات اكثر. هذه النقطة الاولى. النقطة الثانية les messages في الماسنجر رانا حبسناهم، رانا نجاوبوا فقط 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 فايبر واتساب فقط. شوفوا هذه الجلابه اللي عندنا كيفها قبيل tenue تاع دار بيجاما. شوفوا هذه الجلابه، شوفوا من تحت ال noir في ال noir راك تشوفوا فيها. شوفوا la manche تاعها كيفاش عامله، راكي تشوفي موضحين. فيها la capuche راكم تشوفوا فيها ال noir في sur noir، ton sur ton، فيها ال noir وفيها البيج. شوفوا البيج تاعها حطه، البيج تاعها على الراسي تاع جهاز تاع كيفاش يقولوها، رايحين تشوفوا عروسه، رايحين تخطبوا، رايحين تملكوا، تدي لها السهم. هذه روعه ما فيش اروع منها. شوفوا من مليانة chargée من اللور ومن قدام. وشوفوا الورده، طيب ما نحي ما كلاكات بقاي حفيانه. ها نحي كلاكات. وراه المطرق باش نجبد. ايه منا. شوفوا لي هاد الموديل. البنات قولوا لي من عباية عجبتكم. شوفوا هذا العباية اللي عجبتكم قولوا لي عليها. البنات واش كاين؟ راني دخلت لقيت ال live flou. ال live راه واضح ولا flou؟ ما تقولي ليش البنات، ال live راه واضح ولا flou؟ البنات واحدة فيكم تكتب لي ال live راهو صافي صافي حليب ولا flou؟ مطرق وراه ما باليش، جبدي مطرق اخر. الاخر ما يوصلش. على بالي مليح راهو واضح واضح ولا flou؟ هاني دخت سلمى ولا قدامي ما شفتهمش. شوفوا هذا الموديل، هاو الصفاريات اللي سالتي على الصباغي. هذه تجي منا manches هاي décolleté و manches شطره، وتجي منا manches طويله. وشوفوها من تحت كيفاش عامله، من القدام شطره، من اللور طويله. هذه تجي robe midi، فيها ال bleu. robe espagnole هذه موديل. les robes espagnoles، oui، فيها ال bleu، فيها ال noir. البنات راني بانجليت لكم، ثبت لكم رقم الفايبر واتساب في التعليق. راه واضح هذا الموديل. نبعد لك منه بنت، نعطي لهم هذول ورايا. اصبري، قعدي برك، قعدي قعدي، مازالت كي نوصلوا. شوفوا لي هذا. موديل tigre الشمس. روعة هذا فعلا، يعني قالها حفيظ دراجي الله يذكره بالخير، هنا سأصمت قليلا. البنات بعثوا لي في الفايبر وفي الواتساب، البنات بعثوا لي الاستفسار تاعكم في الفايبر واتساب، لكن نجاوبكم كي يرقدوا الاولاد ان شاء الله، كي نروحوا يرقدوا الاولاد نجاوبكم. شوفي هذه robe caftan بالحزام، شوفوا لي من تحت. هذه درناها المرة اللي فاتت وعاودناها tellement هذه ما تقعدش تطير بالو. حطه وطير، يعني سبحان الله. هذه وصلتني اليوم صباح فاليزتها، عندي زوج حبات، donc تصدقوا ولا ما تصدقوش راح نقول لكم. ها هذه بالحزام. اعطيني انت من ثم حبه، بقات هذاك الموديل وهذاك الاخر من الفوق، c'est bon. شوفوا هذه هاي بالحزام، تجي simple. دوري الحزام. والو. دوري الحزام تاعها، الحزام كي مقلباتهم هما. ورا ها شوفوا من قدام simple، ما فيها والو من قدام، راكم تشوفوا فيها simple مرة، فيها غير الحزام. وياي بلا traîne. ها هاي بلا traîne من التحت، évasée بلا traîne. شفتوا ركبتها simple وحزامها simple، mais شوفوا ظهرها كيفاش مخدوم. فراشه، مخدوم فراشه. ظهرها عيطه، هذه الحلاوة. هذا راه ظهرها البنات مخدوم فراشه. هذه تليق الوحدة اللي تمشط تهز شعرها، ولا وحده مدايره les coupes القصار، parce que ظهرها عيطه. هاتي لي الاخرى هذيك، تشوفي لي من هيه، عطيني حبه. Ona što je našla tebe u aerodromu, poslala sliku, reci joj je, dok ćeš ti. خلاص ها دوك نشوف التصويره اللي رسلتي لي الصوره، دوك نشوف التصويره. معليش كتبي لي la taille، عطيني la taille باك تحت التصويره اللي رسلتيها. البنات بالي بيك. البنات انا دزينا. جبتي لي الدواء كيما بغيت نتقيا، رسلي لي la taille. حاشاكم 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 حاشا قدرك، حاشاكم موكل. هاي هذه وحده مسكينه حبيبه، تلاقيت انا وياها في المطار، قلت لها نموت ب l'estomac، مزيان لقيتها هزه الدواء عطاتني. شوف ما تقولوليش هذا الموديل تاع عملو ولا عملو، خدمناه في الجاكوار، ولا تقولوا لي هذو راهم يتباعوا ب 400 وب 500، هذوك راهم مقلدين من عين الفكرون، وراني راح نعطيكم مولاهم، نعطيه لكم. راسلوني privé نقول لكم هاو مولاهم شكون، ويحمقني ننطقوا. سامعوني بالدليل كي تبتو قداه قال لي هو بيجامة المقلدين وقطيفه راهي ما تسواش، راهي تتكسل وتتقص وتتكسل وتتقص. ما همش هما البنات، روحوا شوفوهم في المحلات لما يبيعوا فيهم، ولا ال fourrure هذا ال fourrure لما يبيعوا فيه، قلت لك دارت الكيراتين وما صلحلهاش، ولا رايحة العرس وضربها راجلها راح شعرها طالق. هاكي هيا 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 امينه امينه والله هذه زدت نسيت المطر. ما جبتيش ساري لو كان مرص تاعكم. ما جبتيهاش اما جبتو. عاودي فرقتي عاودي. سبحان الله. واحدة فيكم في ال live تقولنا المطرق وراه كش ما شفتوا. والله غير كان في يدي، لا اله الا الله. شي ميطرق اخر وخلاص. ها هو ها هو ها ها. قلت لك كان في يدي، حتهبليني. قلت لك كان في يدي. هذه انا عجبتني. هذه الجزائر وما ادراك ما الجزائر، صوت الاحرار. يلا تحية للجزائر، تحية للجزائر. واش دخل الجزائر في غوتشي ما؟ الالوان، مانيش نهضر على غوتشي، نهضر على الالوان. الالوان الاخضر والاحمر. سلام بلادي. وراهي جاية bretelles من هنا، وفيها شقه من تحت قدمي عليها. oui، وفيها la fente من تحت. وين راه؟ ما صبت نحضن المطرق، ما صبت. ها يا الله ما نشتيش يطيح ظهري. جماعة les perruques راكم تشوفوا فيهم، ها راه من هيها. هاهم les perruques. موديلات بزاف. هذه ثاني راهي فيها الحزام البنات. اي موديل نوريوه لكم فيه الحزام. فيها الحزام وفيها ال bleu فيها ال noir. البنات هزوا رقم الفايبر واتساب تاعي سجلوه عندكم، مش تمكمش رايحين تشريوه كشي نهار تحقوه. شوف فيها ثاني شغل cape. ما نقدرش نكتب فيه برك. خيط من هنا، ها هو جاي brodé laser laser هذا. شوفوا الموديل، وجاية من اللور ثاني ب la cape. وهذه c'est une robe midi. ماشي midi، ماشي طويلة طويلة. ماهيش midi ما طويلة. لا لا تعود واحدة قصيرة طويلة. اما واش بيك والله غير sérieux واش بيك؟ لا قصتها البارح جاتني شطره. اما انت طويلة. اي روبه طويلة خلاتها علينا ما خلاتناش نبيعو c'est bon. انا كي روبه طويلة وهي تقول لها midi. هذه راهي فيها ال noir، راهي فيها ال noir تاعها. قالت لك فخامة قشكم. ربي يسترك، عينيك اللي ملاح برك. والله والو، والله غير عينيك ملاح، عينيك ملاح. وهذو كلهم في الترك عادي، وين هو كاين اللي يعرف يخير وكاين اللي ما يعرفش. هذا المسألة هذه مسألة goût، ربي اللي يعطيه لك ذوق، ربي اللي يعطيه لك. أنا شفت التجار أقسم بالله غير بالكابات يديو الصفار بصح كي يعود يسلع راسك يحبس. أنا يغيظني. أنا قلت لك عطانا سلعولو وعطانا سيري معاه برك. أنا يغيظني كي يعود يسلع tellement ال goût ما كانش. شوفوا هذه راهي بلا تخان. شوفوا هذه منا بالفتول ديكولتي بالفتول. شوفوها باش نروحوا لتحت parce que طويلة، ومن تحت شوفوا كيفاش مخدومة وبلا تخان. شوفوا بلا تخان، هاي la traîne، ها ها اي واضحة. اي مسألة goût البنات. أنا ملي كنت صغيرة نعرف نسق الألوان، نعرف ندير les modèles، نعرف حوحو يشكر روحو. إيه هذيك الزرقاء قلت لهم بلي فيها كحلة. إيه وزدت في الخارج أنا قريت modéliste صافي. هذه اللي عاونتني بزاف في الشريه. كي نشري نعرف حاجة تتنقص، حاجة ما تتنقصش، حاجة تزيدي لها ما تزيديلهاش، كيفاش تحبي تبدلي. شريتي روبه غالية تلبسيها العام الجاي بطريقة اخرى. هذا اني modéliste عاونتني بزاف في الامور كي نسلع. شوفوا هذا الموديل، شوفوا لي دراعو. وما تقولوناش تاع عام الاول. تاع الاول كانت نار حمراء. لا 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 تاع عملو كانت الشعلة هذيك تاع النار حمراء بال noir. هذا موديل جديد، النار بالفيرساتشي. نمو ساكريتي ليتا جاية noir noir بال doré. شوفوا روعه، قلنا وال fourrure تاعها في الحر في المليح. البنات déjà la qualité وحده تهدر في الفيديو بلا ما نشكروا لكم، بلا ما نقول لكم بلي مش مقلدين. تولهوا برك هذا مكان. la qualité راهي تهدر ورجليا راهم يهدروا. روحوا تشوفوا رجليا، ما جاوناش شافوا رجليا. رجليا راني طبت البنات والله. اللي تجي تقول لي موديل ماشي مليح قرابي غير نجهل. ولا la qualité، la qualité ما فيهاش نقاش. انا راني رحت والله غير اللي لقيت la qualité ماشي مليحة والله غير نلغيها. هاي كاينه سلعه شريتها وانا هنا، كي رحت لقيت la qualité ماشي مليحة نقولوا ما نديش ما نديش. اها شوفوا هذه ثاني هاي بالحزام. شوفوا la manche تاعها جاية شوية عريضة. الناس اللي عندهم العضلة هذه عريضة، كاينين بزاف يجيوني زبائن راهو بالحزام البنات. هذه بزاف سمينه تاعهم. هذا يصلح هذا الموديل. شوفوا والله ما قدرت نزيد نعلق على البنات. يلا اعطيوني تعليق وحدكم. قال طاطمتي عييتي ما قدرتيش، هذا راه روعه، هذا ماشي مليح. هاي علقوا لي، علقوا لي، راني وليت نكتر عرفت c'est bon وعييت. بعد لك غدوه وقيله ما نحلش مراق. هذا ثاني اللي راح نعتو لكم، راهي فيه ال bleu roi. نعطي لهم الاسود، نعطي لهم وفيه الاسود. يا الله، او بالحزام. اي حاجة نوريوها راهي بالحزام. ساكريو داك لي سيتي كوبي لا يا نموتي نموي بزي فيشي بريفيدت. Nemoj više pokazati odakle smo kupili, nek oni hodaju. البنات اي موديل نوريوه لكم راهو بالحزام. شوفوا لي هذا ثاني راهو brodé باللازيره. هاو فيه la cape. La cape تاعو من اللور فيه le bleu. شوفوا من تحت كيفاش جاي. هذا الناس اللي عندها الكرش، اللي عندها المسلان، هذا يغطي. وراهم deux volants، هاي ال volant الاولى وهاي ال volant الثانيه، راكم تشوفوا. وشوفي في la fente، في الشقة واش فيه. هاي الشقة تاعو، هاو ال bleu تاعو. قدمي هنا، قدمي هنا. واضحة. قدمي هنا، هي بعيده. واضحة واضحة يا امينه. واضح، هي. هيا رامي partager ولا c'est bon؟ انا عييت امينه. نزيدكم البنات زوج حبات، اقسم لكم بالله العالي العظيم ما نزيد عليها حبه، c'est bon. زفرشي الاسمومي. ما نقدرش. زفرشي. ما نقدرش. غدوه ولا ديري لهم live عادي، لا مسابقة لا والو، الله غالب. يكون نفس بما حملت وبما استطاعت، c'est bon. شوفوا لي ازميرالدا، شوفوا لي اوزباكستان، شوفوا لي العيطه والحطه والمحطه. هذه محطة جويه، هذه مش محطة بريه. تفرجوا لي، اتفرجوا، خليوه يهدر وحده. نقدم لكم شوية. ونحي لهم ال volant هذاك، ما شافوش بالحجر. ها بروش اللي هنا. Non non non، ما شافوش هذيك الطيق بالحجر. ها شوفوا القطيفه تاعو كيفاش تبريي، ولا هنا بالفولار بالشيفون، فيه الزنده. هذا يصلح للتخرج الجامعي، الماستر، الحفله. شوفوا فيه volant لهنا، شوف. عروس تروح بيه شهر عسل. شوف شوفوا كيفاش عريض او عريض évasé. هذا المحطة تتكلم. الاستاذة تاع الجامعة وراكي هذا ويخرج لك هذيك. هاي استاذه، استاذه مهبلين هاد عينين تبع الطلاب، بزاف ما جاتش. هذا ويخرج لك تاع الجامعه. ما عندي زبائن معينين يديو هذا ال style هذا، يموتوا عليه، وناس يعني محترمات، اساتذة، يعني في قطاعات متخصصة، كيفاش يقولوها، عده، ما نذكرش المهن، mais موديلات يخرجوا عليهم. شوفوا لي هذا هاو فيه ثاني الحزام، وفيه ال noir، وفيه جايب الفولاغ. شوفوا la manche، la manche تاعو بالزنده. شوفوا لي بالتول، فيه تول في الصدر، فيه noir، فيه ال bleu، جاي évasé ومن داخل قطيفه. تشوفوا فيه قطيفة وفوقو هذه la jupe foulard. هاي نحكم دوري الحزام. شوفوا la jupe كي نحكمها لك وحدها، هاي الروبه وحدها، وهاي دوك la jupe. صافي حتى وراكي سمينه، حتى ما تحبيش تبيني تفاصيلك. شوفوا la jupe واش عريضة. شوفي شوفي كي نطرحها لك بار قدمه. شوفوا قدمه، راكي تشوفي قدمه. نعطي لهم الاسود، فيه الاسود c'est bon ما نحتوش. جناب هذيك نعطيها البيج، ما نعطيهاش البيج. نعطيها رايحة نزيد، واش راح نزيد هذيك ال côté هذاك تاع القماشات البيض وشوية les perruques و c'est bon طبقنا. هاتي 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 القماشات. ويعقب الخيط ولا نروحوا من هي؟ وروحي من هي. ها روحي مالا. صبريني نس نس طيري la prise ولا جيبي معايا. صبريني ما قدرتش نطابس، صبري تشوفي وروحي. عندك المريم، ما دوريش جهة المريم يحكموك. ها اقعدي هنا، اقعدي هنا بيشوفوا كلش. راح انتي ما دوريش جهة المريم يحكموك. شوفوا لي القماشات، قلت لكم قبيل كاين هذا ال noir بال rouge، الورده غوج وريشه في ال bleu اللي قلت لكم تاع الكوكتيل. انا عطيتكم قبيل موديل، هذا الموديل الثاني فيه النجمة، انا نفرقهم من هذه الامور. هذا فيه الورده وفيها الاشعة، هذا فيه الورده الكبيرة صافي. هذا الموديل الرابع، وهذا فيه الوردات كل كبار، الورده كوكتيل في النص ودايره بها الورده اخرى في الابيض في l'argenté، وواحدة اخرى بيضاء شغل l'arc-en-ciel، بيضاء حليب. هذه وريتيها؟ فهمت، وريتها. هادو هما وهام les perruques البنات. الجوهرة راهي خلاص، هام زوج حبات فقط، الجوهرة بقى زوج حبات. وهذاك تاع الوهراني اللي كاين ال sac هذا تاع حبه الحلوى، ال sac تاع ال casque. Les perruques ها هما البنات، les perruques ها هم، les perruques ها هم. اللي عجبتها وحده تكابتوريها باه ما نضلش نعاود parce que تعبنا من الفيديوهات. دوري منا تشوف الخمارات بلي راهم كاينين، الله غالب دوري هكذا برك باش منا. اللي عجبتها perruque تكابتوريها. ها هم، روحي منا تشوفي. non non non، ما دوريش les cagoules. ها هم هكذا برك. ما نجيش. c'est bon. بان. معليش البنات، يلا كثر خيركم ال partage. شوفوا لي الاخر. Reci da c'è sutra pobjetti, neće danas. متاكده؟ اه، sutra. نكشف لهم عليها. Nemoj, nemoj. قدا راهو partage. Samo reci šta je. قدا راه اي تفصيلتي يحبسي، على بالي على بالي. Samo reci nemoj pokazati. Neću pokazati. Nemoj pokazati. ما حبسي امينه، كي طفيتي لي اللومبا، لا اله الا الله. Nemoj pokazati kesu. ليه؟ خليه. Nemoj pokazati kesu ايه، قدا unutra. راهو partage. دقيقة. 2300. C'est bon، باه ما نعتكوش واش نماك، نخليها لك حسرة يا اللي ما بارطاجيتيش. ودوك شوفوا، باش نكون معكم صريحه، دوك نروح باه نفرز مليح الميكرو يخرجها لي، فاهمين؟ parce que دوك يبقى الميكرو يفرز يخرجها لي الصباح نحطها لكم story. قولوا لي برك، علقوا لي، قولوا لي اللي تربح est-ce que نحط اسمها الفيسبوك تاعها story ولا ما نحطش؟ وانا لازم نحط باه الناس عندي المصداقيه. شوفوا البنات، ما نقدرش. راني مرغمه نحط الفيسبوك تاعك في story، نقول فلانه اللي ربحت، وانت كي توصلك هديه تقولي انا اللي ربحت الهدية تاع ال partage وحطيها لنا، ارجوك. شوفوا البنات، شوفوا البنات، انا بكري كي كنت نربحكم في المسابقات ما كنتش نقول شكون اللي ربحت، وانتم ما كنتوش تحطوا بلي وصلوكم طلبياتكم، ونوليت نبين انا كذابه. هذه المرة راني ديسيديت ال live يتكمل يتبارطاجا الليل كامل، الغدوه صباح من ال live هذا بالذات، يعني ماشي من live اخر باه ما نتمسخرش بكم، من ال live هذا بالذات نشوف الميكرو شكون اللي صفى فيكم، شكون اللي اكثر وحده بارطاجات، شكون اللي اكثر وحده كومونتات، نديرها لكم capture من ال live هذا بالذات ونحطها لكم story. اللي قابله تربح والفيسبوك تاعها يتحط story ونقولوا بلي هي اللي ربحت، وتوعدنا بلي كي توصل ما تخبش فاتو ربحت. ها، وتوعدنا بلي كي توصل هديتها تقول راني وصلتني هديتي. غدوه صباح تلقاو story محطوط فيه اسم الرابحة وتكون واحدة منكم من ال live كيما وعدناكم. قولي لهم شنو هي الهديه، تكون وعدناهم وقولوا لهم شنو هي الهدية بلا ما تجبدينا marque. الماركة والله غير خليها لكم حسرة، والله هي الماركة غير خليها لك حسرة. نزيدوا معاها اذا. زيدي معاها، اي زيدي معاها، من قبيلي قلت لك زيدي معاها. انا مو يوجد. هذه جبتها معايا، شريتها في طريقي كنت مروحة. الهدية راهي قرعه ريحه فاخره فاخره فاخره، ونزيدك معاها خمار. من الكشخه. القرعة ريحه فاخره فاخره فاخره، ونزيدك معاها خمار. مبروك عليك يا الرابحه، كملوا بارطاجيو الغدوه صباح، بارطاجيو الغدوه، parce que كاين اللي ما تفرجش ال live. لانه انا المناشير الغدوه تعود 10 نحبس المسابقة، 10 قد قد نحبس المسابقة، ولا نزيدكم 12. 12 قد قد تطلعوا على story، 12 قد قد تطلعوا على story تلقاو اسم الرابحة. 12 قد قد تلقاو اسم الرابحة. اذا بارطاجي، تقدري تبارطاجي حتى ل 12 غير 10، بارطاجي وطلعوه اكثر شيء تلقاي اسمك على 12 قد قد story. اعطيني وبعد راسليني، اعطيني معلوماتك توصلك هديتك مهما كنتي بعيدة، ما تحيريش روحك. عاودي لهم شنو هي ال cadeau. الهدية اللي جبتها معايا كي عود جاية، وكنت ناوية على غزوة، بصح ما على باليش انا عجبتني قرعه ريحه شريتها، شريت الامينة بنتي قرعه وشريت وحده، قلت ما هكذا كان عندي امر في راسي وليت ديسيديت يلا ندير به مسابقة. قرعه ريحه فاخره، parce que كون دوك جبت لك الشكاره تعرفي ماركتها directe، فاخره جدا. على بالي راني دركتها لك بال sachet هذه وخليت غير هذه برك هكا تاع الكاغط، خليها لك يعطيوك تاع الكاغط كي تشري في الطريق. المهم ومعها خمار. البنات مبروك مسبقا على الرابحة وعلى الفائزه وكثر خير. هكذا اللي ما حضرتش ال live على المباشر تكمل تتفرج من بعد كي يخرج لها ال live تكون عندها فرصة. احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه، بارطاجي الناس حتى وتكرهيهم بينهم بين مولاهم، وكلي ربي والرزق على ربي. وشكرا كثير، وشكرا على الناس اللي تحبني، احبكم الله الذي احببتموني من اجله. وخليونا في الاغنية المنشودة بوتيك بليزا دالاس ستيف، الشطر الاول مقابل بنك السيبيا، والاغنية الثانية اللي تعلمتوها مني. اللي باغي الحطه عند بيلينزا، المحطة ومحطه VIP، ماشي محطة عاديه، VIP. السلام البنات، تصبحون على الف خير، ليلة سعيده، السلام. العنوان؟ العنوان قلنا سطيف دار الشط الاول مقابل بنك السيبيه، عين فواره تاع سطيف، سيد الخير تاع سطيف بيلينزا. قولي سطيف يقول لك بيلينزا. مرحبا بكم البنات، وربي يدومها رزق عليا وعليكم. نعاود لكم البنات، الهدية تاع المسابقة راهي قرعه ريحه مع خمار، بربي ان شاء الله كشخه من المحل، ولكن الاعلان عن النتيجة راح يكون غدوه صباح على 12. لا، حبسي حبسي على الخمار، الخمار دوك شوف ال partage، parce que déjà الريحة غالية بزاف. نشوفوا ال partage كسا عندي سيدي، est-ce que الكشخه، est-ce que تركي الخمار مانيش.